السلام عليكم طلاب الصف الثاني ثانوي، حبايبنا عاملين ايه دفعه 2024؟ راجعين لكم في حلقه جديده من كلام مرخين. يا رب تكونوا صحه وعافيه وسلام. ان شاء الله النهارده مع بعض الدرس الرابع في الوحده الاولى، وده الدرس يا صديقي الاخير في الوحده الاولى. خد بالك بس على حاجه، الدرس ده خلص خلاص يا باشا، الوحده الثانيه خلصت، لان الوحده الثانيه هي ما فيهاش شغل كتير في فكره الاحداث او الشخصيات اللي ممكن تعمل لك عمليه لعبكه او لخبطه. ولكن الوحده الثانيه هي شغلها عباره عن مظاهر وحضاره انت يمكن اتكلمت عليها قبل كده في الترم الاول او في اولى ثانوي، اللي هي بمعنى ان انت بقى بتتكلم عن الحاله الاقتصاديه والحاله السياسيه والحاله الاجتماعيه والحاله العلميه والفكريه، ودي عباره عن انجازات بنركز على نواتج التعلم اللي فيها واسئلتها بتكون بسيطه. خد بالك ان الوحده الاولى هي القدر الكبير جدا منهم الاسئله اللي بتيجي عليها في الامتحان. خد بالك تاني ان درس النهارده هو اهم درس عندك، وده يا صديقي على الاقل تقريبا بيجي منه تلت ربع الامتحان، كم اسئله كبير جدا منه في الدرس الرابع ده، لان هو درس بيعمل مشكله للطلبه كتير، لان هو عامل مشكله ان هو بيتكلم على كذا شخصيه، فالعيال بتبدا خلاص يمين وشمال، انا مش ببقى عامل له مش عارف مين يا مستر الشخصيات دي، بحيث ان انا متلخبط. فانت يا صديقي لازم تبقى انت مرتب على سياسه معينه وتركز على النواتج بتاعته، لان كمان اسئلته رخمه، بتيجي بطريقه رخمه شويه. فالدرس لازم يتحفظ كويس وتبقى معايا. لو انت مش فايق ما تسمعش المحاضره دلوقتي، لازم ترجع في وقت تكون فايق، ولو فايق يبقى كشكولك كده وركز معايا، ملزمتك لو معاك او كتابك لو معاك، وركز معايا في كل كلمه. صلي بينا على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. يلا بينا نبدا حصه النهارده. دلوقتي يا شباب هنبدا مع بعض الجزئيه بتاعه الدرس الاولاني، او اسف الدرس الرابع، اللي هو مصر في عصر الايوبيين والمماليك. طيب خلينا نتفق اتفاق. قبل ما اكلمك عن مصر في عصر الايوبيين والمماليك وابدا ارغي معاك الرغي ده، تعال نعمل كده زي ما بيقولوا استرجاع لشويه معلومات هنبدا نتكلم عنها. بص يا صديقي، عشان الدنيا تبقى واضحه بالنسبه لك، عشان الدنيا تبقى واضحه وانت فاهم انا بقول لك ايه، خلينا نتفق اتفاق. احنا عندنا العالم الاسلامي قبل ما تيجي حاجه اسمها حملات صليبيه، فاحنا لو ركزنا هنركز على ان هنا في حاجه اسمها بلاد الشام، وعندك طبعا هنا العراق، تمام، وطبعا هنا البحر الاحمر، واكلمك هنا ان في الحجاز. طيب حلو الكلام ده. خد بالك يا صديقي، تعالى لما اجي اقول لك ان في هنا في العراق حاجه اسمها الخلافه العباسيه، موجوده هنا عندك في بغداد. تعالى لما اجي اقول لك مثلا ان احنا عندنا، خدنا الحصه اللي فاتت ان مصر هنا فيها الخلافه. مستر وانت بتعمل ايه؟ قلبي انا بوريك بس شكل العالم الاسلامي قبل ما تيجي الحملات الصليبيه زي ما خدنا المره اللي فاتت. هنتكلم عن الخلافه الفاطميه هنا عندك في القاهره. طيب تعال نوضح حاجه، هنوضح شكل العالم الاسلامي عامل ازاي. لاحظت ان العالم الاسلامي هو عالم اسلامي منقسم ما بين الخلافه العباسيه في بغداد موجوده في العراق، والخلافه العباسيه او الخلافه الفاطميه في القاهره. لان احنا خدنا الحصه اللي فاتت ان كان في عمليه تنافسات سياسيه على الزعامه السياسيه وعلى المذهب الديني. هناك اختلافات ما بين مصر اللي هي اصلا مركزها الديني ايه؟ مركزها الديني هتقولك، او المذهب الديني اللي هو مركز الخلافه الفاطميه للمذهب الشيعي. لو بصينا على العراق، لا ده فيها خلافه عباسيه. ومش بس كده يا صديقي، الشام ساعتها فاكر لما قلت لك هي بدات الدوله العباسيه تستعيدها بسبب ان في ناس اسمهم الاتراك السلاجقه. فاكرين يا جماعه الاتراك السلاجقه؟ وقعد يقول لي يا مستر يعني ايه الاتراك السلاجقه؟ مش انا قلت لك الحصه اللي فاتت ان هيبه الدوله العباسيه رجعت تاني بعد ما كانت ضعيفة، لأن ظهرت دولة قواصية على الدولة العباسية كالدفاع عنها، رجعت لها هيبتها تاني. هم مجموعة من الناس اللي هم الأتراك اللي اسمهم الأتراك السلاجقة، واستطاعوا في الآخر إعادة الشام، وكانوا موجودين في بعض الإمارات اللي في الشام. عند تمركزهم في الشام هنا اللي هم الأتراك السلاجقة، بدأ يحصلوا إيه؟ بص بقى أنا هجيب لك العملية إزاي. هتلاحظ ان العالم الاسلامي منقسم ما بين الخلافه او الدوله الفاطميين في مصر والاتراك السلاجقه في الشام. ده اسمه انقسام في العالم الاسلامي. يبقى واضح ان العالم الاسلامي فيه تفتت في وحده المسلمين، واضح العالم الاسلامي ان فيه صراعات ما بين الدوله العباسيه وبين الدوله الفاطميه. بس انا هوريك حاجه، هتوريني ايه؟ هوريك ان السلاجقه هم موجودين في الشام كنوع من انواع الفتوحات الاسلاميه. ما تنساش ان في هنا حاجه اسمها الدوله البيزنطيه. نسيت صح؟
مش احنا في تانية ثانوي اصلا الترم الاولاني ذكرنا دايما ان هنا في امبراطوريه الدوله البيزنطيه، وان احنا بنحاول نقوم بفتح القسطنطينيه وانتصارات على الدوله البيزنطيه، ودايما العلاقه بيننا وبين الدوله البيزنطيه عداء، سواء كان الفاطميين او العباسيين او كان الامويين، فدايما في علاقات مع حدود الشام والبيزنطيين. طيب اللي حصل يا صديقي ان المسلمين بقيادة الاتراك السلاجقة قدروا ان هم يحققوا انتصارات على الامبراطور البيزنطي، على الامبراطور البيزنطي. والله شوية معلومات لازم تشوف بتتصاغ ازاي. الاتراك السلاجقة دول لما حققوا انتصارات على الامبراطور البيزنطي في الدولة البيزنطية، فبدأ ان هنا المسلمين يحققوا انتصارات عليهم، فقرر في معركة حتى مشهورة جدا اسمها لاسكيرد او اسمها مانزكيرد. فالمعركة دي الاتراك السلاجقة قدروا يحققوا انتصارات، فقرروا ان هنا في الوقت ده الامبراطور البيزنطي يقرر الاستعانة بالبابا في روما. واحد يقول لي ايه اللي جاب الامبراطوريه البيزنطيه لروما؟ قلبي ما تنساش ان اصلا الامبراطوريه البيزنطيه هي امبراطوريه رومانيه، ولكن احنا كنا مقسمين روما لروما الشرقيه وروما الغربيه. روما الغربيه اللي هي الامبراطوريه روما اللي في الغرب، اللي هي حاليا يعني دوله ايطاليا. اما روما البيزنطيه اللي هي الدوله البيزنطيه اللي هي الامبراطوريه اللي موجوده فين؟ في الشرق. فالانتصارات حصلت على الامبراطوريه البيزنطيه في الشرق، يوم الامبراطور البيزنطي يطلب الاستعانه بالبابا أوربان الثاني. بيطلب الدعم من مين يا مستر؟ من البابا أوربان الثاني، علشان يبدأ يقول له تعالى الحقني. ليه؟ أنا المسلمين الأتراك السلاجقة عملوا انتصارات عليا، فاحنا عايزين ننتقم من المسلمين نتيجة الانتصارات التي حققها الأتراك السلاجقة. فقرر البابا أوربان الثاني يبدأ يستغل ذلك في اللي عمله المسلمين في معركة مانزكيرد، ويبدأ يعلن حملاته على الشرق. ولكن الحملات على الشرق هتكون بشكل مختلف تماما، لأن هنا يا صديقي هيجي حاجة اسمها الحملات الصليبية. الحملات الصليبية. مستر، يعني انت كده عايز توصلني في النهاية هي ان ده سبب الحملات الصليبية؟ بالظبط كده يا صديقي. الحملات الصليبية هي الحملات التي شنها مسيحيين غرب اوروبا، وكلمة شن يعني اعلنها وبدأها. مسيحيين غرب اوروبا، شوف مش الشرق، غرب اوروبا، بداية من البابا اوربان الثاني، وبدأ يحاول للناس ان دي حرب دينية، هي انتقام من المسلمين اللي حققوا انتصارات علينا. يا جماعة المسلمين بيحاربونا في الشارع، بيحاربوا اخواتنا في الشارع، ده لا احنا لازم ننتقم منهم. فبدأ يحول الحرب دينية عشان يلعب على العامل النفسي، وبدأ يخلي مسيحيين غرب أوروبا كلهم شنها على المسلمين، وكان الهدف منهم ان هم اصلا يستولوا على الاماكن المقدسه اللي في الشرق. ولكن الفكره كلها ان هم اتحولت كحرب ايه؟ يقول لك الحقونا يا جماعه، هي حرب دينيه. فكل المسيحيين اشتركوا فيها في الوقت ده، فبقت حرب ما بين المسلمين وما بين المسيحيين اللي هم مسيحيين غرب اوروبا، والمسلمين اللي هو العالم الايه؟ الاسلامي. هتيجي الحملات الصليبيه في الوقت اللي حضرتك شايفه ده. أنهي وقت؟ في الوقت اللي الدولة العباسية بتعاني من إيه؟ يا صديقي الدولة العباسية بتعاني من حاجتين. أولاً ضعف الخلفاء، لأن هي جاية على العالم الإسلامي كله، وده كله عالم إسلامي. تمام؟ ضعف الخلفاء، فهي عندها ضعف سياسي ومش قادرة تسيطر على كل الولايات، وكمان عندها ضعف عسكري. يبقى هنا الدولة العباسية تعاني من الضعف السياسي والعسكري، الخلفاء ضعاف فمش عارفين يسيطروا، وعندها ضعف عسكري في ان هم في الوقت ده ما عندهاش جيش اصلا يقدر يتصدى للحملات الصليبيه دي. طب يا مستر، هو بالنسبه حضرتك لاتراك السلاجقه، انا بقول لك الدوله العباسيه نفسها، فهو الاتراك السلاجقه كمان في بينهم صراعات ومصالح، ودايما في بينهم مشاكل، فانقسامهم الداخلي وصراعاتهم الداخليه مش هيؤدي الى الوحده. اما بالنسبه للعالم الاسلامي فهتلاقيه منقسم، الاتراك السلاجقه في الشرق وفي العباسية، ودي عندك الخلافة الفاطمية في مصر. إذن العالم الإسلامي في حالة انقسام وصراعات سياسية وفي حالة ضعف. طب ما كل ده يسهل على الحملات الصليبية إن هي تقدر تسيطر على العالم الإسلامي بسهولة. دي كانت مقدمة بحكي لك فيها القصة اللي هي عاملة لعبكة لناس كتير، أنا عارف إنهم ما كانوش فاهموها، بس أنا حبيت أظبطها لك عشان تتظبط. تعالى بقى يا صديقي نبص على الملزمة كده. بيقول لك إيه؟ أولا اللي هيواجه الحملات الصليبية 3 دول، دولة اسمها الدولة الزنكية والدولة الأيوبية والدولة المملوكية. كلامنا الأول لما يجي يقول لك إيه؟ مصر أو دولتي المماليك والأيوبيين، دول نشأوا في مصر، اهم عصور الدوله الاسلاميه، مش في مصر بس بل بالعالم الاسلامي، لان هم دول اللي هيتحملوا عبء الدفاع عن الاسلام، يعني الايوبيين
والمماليك اللي انا هشرحهم لسه هم اللي هيتحملوا الدفاع عن العالم الاسلامي. خلاص، هيتصدوا لخطر اسمه خطر الصليبيين وخطر تاني اسمه خطر المغول، لسه هنشرح ده كله. طب ايه الحروب الصليبيه؟ هي حملات شنها غرب او مسيحيين غرب اوروبا اللي هو المذهب الكاثوليكي على المسلمين في الشرق لانتزاع الاراضي المقدسه، عايزين يسيطروا على الاماكن المقدسه. اذا لما اجي اسالك سؤال، المحرك الاساسي، يلا اكتب ده اول سؤال النهارده نقول بالصلاه على النبي كده، المحرك الاساسي في الحملات الصليبيه هو السيطره على الاماكن المقدسه اللي هو مملكه بيت المقدس وغيرها. طب ايه السبب يا مستر ان البابا اورباني الثاني قدر يثير الحماس؟ بص، اثاره الحماس يعني بيلعب على العامل الايه يا صديقي؟ النفسي، عشان يشن حملات صليبيه. وده نتيجه يا صديقي ان الامبراطور البيزنطي لجأ ليه يطلب منه الاستعانه بسبب ان هو اتهزم امام المسلمين، امام السلاجقه المسلمين في معركه ملاسكرد او منزكرد. دي مقدمه. طب المقدمه دي زي ما انا قلت لك ممكن يجي عليها اسئله. ازاي؟ يعني ممكن يقول لك يعد عصر الدوله الايوبيه والمملوكيه من اهم عصور الدوله الاسلاميه. ليه؟ هتقول لي يا مستر ان هم اللي اتحملوا عبء الدفاع، يبقى نتيجه بسبب الناحيه العسكريه. ليه يا مستر هم من انهي ناحيه؟ من الناحيه الدينيه ولا لا؟ من الناحيه العسكريه، عشان هم قدروا يتصدوا على الخطر الايوبي المماليك وخطر الصليبيين. يبقى سبب تصدي الخطر المغول والحملات الصليبيه. طب ايه السبب الذي اشعل الحملات الصليبيه على العالم الاسلامي؟ هو ان الامبراطور البيزنطي اتهزم على ايد الاتراك السلاجقه زي ما انا وريتها لك. فهنا السبب الدفين في الامبراطور البيزنطي اورباني الثاني لارسال الحملات الصليبيه هي اسباب سياسيه وعسكريه. خلاص يا جماعه؟ واحد يقول لك اللي هي ايه السبب السياسي؟ اللي هو العسكريه اللي هو اتهزم يعني. ولكن المحرك الاساسي قلت لك اللي هو فكره الدافع الديني. تعالى يا صديقي نفهم بقى، هي الحمله الصليبيه تيجي ليه؟ ما انا قلت لك بسبب ان هم اتهزموا. لا، ما هو فيهم اسباب تانية، في اسباب معلنه، في اسباب دفينه، في 4 اسباب للحملات الصليبيه. احنا نقدر نقول ان الحملات الصليبيه جت لاسباب سياسيه. عايزك تبص لي هنا كده. بص، هو انا يعني البابا اوربان الثاني يقول للناس يلا كلنا نروح علشان خاطر نسيطر على الاماكن المقدسه، فده الهدف المعلن يعني. يبقى دي الاسباب الدينيه. يبقى الاسباب الدينيه هي رغبه الباباوات بالغرب الاستيلاء على الاماكن المقدسه، وده الهدف المعلن. ولكن يا صديقي الهدف اللي بيعبر عن الطموحات الشخصيه، ان الامراء اللي في اوروبا هم مش رايحين عشان هي حرب انتقاميه ضد المسيحيين والسيطره على الاماكن المقدسه. الامراء رايحين عشان يعملوا لنفسهم امارات في الشرق، مملكات في الشرق. انا عايز يبقى ليا مملكه، اماره في الشرق، اسيطر على امارات في الشرق. يبقى اسيطر على اماره الشام، انطاكيا، الموصل، حلب، دمشق. دي اسمها امارات. اعمل الاماره واحكمها انا. فالامراء اللي في الغرب عايزين يسيطروا على امارات في الشرق، ودي بتعبر يا صديقي عن، يبقى دي استنتاجات بقى يا جماعه عن الطموحات السياسيه والطموحات الشخصيه. اما السبب اللي له علاقه بالاقتصاد، وده غالبيه الناس، ان الفرسان والنبلاء اللي في اوروبا عايزين يجوا عشان يسيطروا على خيرات الشرق. لان احنا في قاعده اصلا احنا عارفينها ان الشرق مليء بالخيرات، والدليل على ذلك ان ده كان من السبب. ممكن يقول لك ايه؟ كثره خيرات الشرق تدل على انه اي من الاسباب لاشتراك الحملات الصليبيه. هقول السبب الاقتصادي اللي هي خيرات الشرق وممتلكاته. الاجتماعيه دي قصه تانية بقى. الاجتماعيه يا صديقي ان العبيد هيشتركوا. ايه؟ طب يا مستر الفرسان عشان اقتصادي، البابويه عشان ديني، طب الامراء عشان مصالح شخصيه وطموحات شخصيه والامارات، طب العبيد يشتركوا ليه؟ واضح ان الحملات الصليبيه اشترك فيها ناس كتير جدا. قال لي ما هو العبيد لقوا نفسهم ان هم عباره عن عبيد. يعني ايه؟ يعني هم عباره عن عبيد وحاله فقر وازمات في اوروبا، فاحنا ليه نفضل في الحاله دي؟ احنا عايزين نشترك في الحملات الصليبيه عشان نخرج من الطبقه دي. يعني بص، انا عايز اخرج من طبقه العبيد فابدا اوصل لمكانه اعلى، يبقى رفع مكانتهم الاجتماعيه. فانت عندك المثل ده يا صديقي. بص يا معلم، دلوقتي حضرتك مثلا بتحضر درس من الدروس بتاعت السناتر، ولا اكون انت مثلا جايب في المجموعه تخيل 9 من 10. ايه؟ جايب 9 من 10. بس هقول لك على حاجه، انت اقل واحد في المجموعه. يا عم بتهزر والله يا عم بكلمك بجد، اقل واحد في المجموعه جايب 9 من 10. فانت تخيل كده انت اقل طبقه موجوده من الطبقات. يا مستر بقول لحضرتك جايب 9 من 10 بتقول لي ايه؟ اقل طبقه؟ ايوه، ما عشان الناس كلها اعلى منك. حلو كده. فبدات حضرتك تتنقل، ورحت انا يا مستر بعد اذنك انا عايز مجموعه تانية، فوديتك مجموعه تانية. المجموعه التانية اللي انت رحتها اعلى واحد فيها بيجيب 7 من 10، 8 من 10. هل انت درجتك اتغيرت؟ قال لي لا، بس بقيت اعلى واحد فيهم.
يعني مكانتك قلت ولا زادت؟ قال لي زادت، مع انك جايب نفس التسعة، بس الفكرة ان انت غيرت مكانك، درجتك ثابتة. هو ده اللي العبيد عايزين يعملوه. العبيد في الغرب في اوروبا بيعانوا من الفقر، لان اوروبا فيها تفاوت طبقي وغياب العداله الاجتماعيه بسبب نظام اقطاعي في اوروبا هنتكلم عليه بعدين. ونظام الاقطاع ده بيعبر عن ان اصلا اوروبا ما فيهاش عداله، وكان في طبقه اسمها العبيد، وطبعا في السيد اللي هم الامراء، فاشترك السيد واشترك العبيد. دليل على التفرقه الاجتماعيه اللي كانت في اوروبا ان العبيد كانوا بيعانوا من الفقر، فعايزين يتخلصوا منه ويحسنوا حالتهم، فقرروا ان هم عشان يرفعوا مكانتهم يشتركوا في الحملات الصليبيه، لان في الشرق مكانتهم هتبقى اعلى. ويبقى هنا يا جماعه بنفهم ان رغبه الاقناط من الطبقه الدنيا في الخروج من الازمات الاقتصاديه، ده يا صديقي بيؤكد على، حضرتك هتقول لي يا مستر نعم، اقول لك بيؤكد على معاناتهم من الفقر وغياب العداله الاجتماعيه. غياب خلاص، يبقى غياب العداله الاجتماعيه وحاله التفاوت. حد يقول لي يعني ايه تفاوت؟ تفاوت يا صديقي ان ده المجتمع، ماشي؟ فانت بتميز الطبقه العليا عن الطبقه الدنيا، فانت كده بتميز، اسمه تمايز او تفاوت، فرق يعني، فرق طبقي. يبقى تاني اهو، مشاركه الفرسان من الحملات الصليبيه. يلا بقى بنذاكر، احنا متعودين السياسه بتاعتنا ناتج على طول. الفرسان قلت لك شاركوا ليه؟ اسباب اقتصاديه عشان السيطره على الخيرات. طب الامراء اشتركوا ليه؟ ابعاد سياسيه عشان يبقى ليهم امارات وطموحات سياسيه. البابات اللي اسباب دينيه. اما شباب العبيد والاقران للخروج من الازمه الاجتماعيه والاقتصاديه في اوروبا، ان دل ذلك يدل على غياب العداله الاجتماعيه والتفاوت الطبقي اللي كان موجوده في اوروبا. اما رقم 3 صديقي، قلنا ان المحرك الاساسي هو السيطره على الاماكن المقدسه، فعشان كده معلش هتعملوا عمليه تعديل هنا، معلش يلا عدي عليها في الملزمه لو معاك، وتكتب اللي هو السيطره على الاماكن المقدسه. انا اصلا قلتها لك، السيطره على الاماكن المقدسه. يبقى السبب الديني ده كان المحرك الايه الاساسي اللي احنا حتى قلناه في اول الملزمه، ان المحرك الاساسي في الحملات هو الانتزاع الاراضي ايه المقدسه. تمام. بص يا صديقي، صلي بينا على النبي عليه الصلاه والسلام. تعالى بقى نبص على الحملات الصليبيه. اولا تعالى نفهم هو الحملات الصليبيه لما جت في الوقت ده كانت مستغله ايه. فهتلاقي يا صديقي ان هي كانت مستغله اضطراب الاوضاع في العالم الاسلامي، زي ما انا وضحت لك ان العالم الاسلامي ما فيهوش استقرار. بص على الدوله الفاطميه هتلاقيها في القاهره ما فيهاش استقرار. بص على الدوله العباسيه مش هتلاقي فيها استقرار. فهتلاقي في تفكك للعالم الايه العالم الاسلامي. وده تمثل يا باشا في ضعف الخلافه العباسيه ببغداد، لان هي ما عندهاش لا جيش ولا قادره تسيطر. يبقى هي ما عندهاش لا جيش ولا قادره تسيطر، يبقى عندها ضعف، والله العظيم لسه قايل والله، ضعف سياسي وضعف ايه يا جماعه؟ ضعف عسكري. طب هل العالم الاسلامي وحده؟ هل لا طبعا، في حاله يا مستر من الصراعات السياسيه اللي هي الاضطرابات السياسيه، تفكك القوى السياسيه. الامارات السلجوقيه في الشام، طب والدوله الفاطميه اللي هي الشيعيه في الايه في القاهره، وده هيسهل على الصليبيين ان هم يسيطروا على بلاد الشام وبسهوله ويعملوا او تنجح الحمله الصليبيه. يبقى يلا ده سؤال، ايه اسباب نجاح الحملات الصليبيه الاولى؟ هقول له نجاح الحمله الصليبيه الاولى بسبب الانقسامات السياسيه في العالم الاسلامي، الضعف والصراعات السياسيه في العالم الاسلامي. طيب يا مستر، نفس النواتج اهي هتلاقيها موجوده. من خلال تحليل الاوضاع السياسيه في العالم الاسلامي يمكن ان نستنتج ان العالم الاسلامي حمل في طياته عوامل ضعفه. يعني ايه في طياته؟ يعني هو اصلا سبب الضعف ليه يا مستر؟ عشان في انقسامات يا ابني، والخلافه العباسيه زي ما انا قلت لك ضعيفه. طيب ارتبط ارسال الاوروبيين حملتهم الصليبيه بالشرق، مستغلين ايه؟ استغلوا ايه لما بعتوا الحمله الاولى؟ استغلوا ان العالم الاسلامي منقسم، استغلوا سوء الاحوال السياسيه، استغلوا في الوقت ده عدم وجود جيش للدوله العباسيه. يبقى استغلوا الضعف السياسي والضعف العسكري. استغلوا ايه؟ الضعف السياسي والضعف العسكري. يبقى سوء اوضاع الشرق من الناحيه السياسيه والناحيه العسكريه. زي ما انا قلت لك كان العالم في تناحر ايه؟ في تناحر سياسي. خلاص؟ طيب بيقول لك الدرس المستفاد من اوضاع العالم الاسلامي. تستفيد ايه بقى؟ كلمه الدرس المستفاد دي لما تجي لك ان انت بتشوف السلبيه وتعالجها. العالم الاسلامي في انقسام، يبقى كان الدرس المستفاد توحيد الجبهه الداخليه، نبذ الخلافات، امنع الخلافات لمواجهه الاخطار الخارجيه، وانك توحد الجبهه الخلافات، تصفيه الخلافات بقى. مش انت عندك تناحر؟ وقف التناحر، حل لي يا باشا المشاكل دي كلها. جت الحمله الصليبيه الاولى. الحمله الصليبيه الاولى قدرت تنتصر بسبب اللي انا قلت لك عليه. طبعا هم عندهم جيش اقوى، احنا ما عندناش جيش. هم عندهم تمركز وقوات وخطه. طبعا العمليه عندنا صعبه، ما عندناش مقاومه اصلا، وكان في حروب داخليه بين امراء السلاجقه. عشان انا قلت لك ان الامراء السلاجقه تقول لي ما هم اقوياء، بس في بينهم صراعات داخليه، يعني في عمليه تناحر
سياسي في الوقت اصلا انك لو بصيت على الدولة الفاطمية هتلاقي ان الدولة الفاطمية الحصة اللي فاتت في الوقت ده اساسا لما جم الصليبيين كان في حالة من حالات الصراعات السياسية ما بين الوزراء. فاكر شاور ودرغام اللي احنا قلنا الحصه اللي فاتت؟ فاذا حتى الفاطميين في بينهم صراعات والسلاجقه في بينهم صراعات. عشان كده قلت لك ايه، في صراعات سياسيه، سوء الاحوال السياسيه مع الضعف العسكري، فطبعا قدرت الحملات الصليبيه تنجح بسهوله. نجحت في ايه بقى؟ الصليبيين لما جم على بلاد الشام والعراق سيطروا على بعض الامارات، سيطروا على 3 امارات ومملكه. اماره اسمها اماره الروها، اماره ثانيه اسمها انطاكيا، اماره ثانيه اسمها طرابلس، مملكه اسمها مملكه بيت المقدس. طب يا مستر يعني انت بتقول لي اماره الروها وانطاكيا وبيت المقدس وطرابلس؟ طب ما تيجي بس اقول لك معلومه اسرائيليه قبل ما اخش اقول لك على الامارات دي ايه قصتها. لما دخلوا بيت المقدس تمام، في كان ابوس ده كان موجود اصلا يعني بيشرح عمليه دخول الصليبيين بيت المقدس. بيقول لك ايه؟ لقد افرغ قومنا في سفك الدماء في هيكل سليمان. سفك الدماء، الناس دي كده ما دخلوش بتسامح، ما عندهمش تسامح زي المسلمين. وكان جثث القتلى تعوم في الساحه. دليل على البشاعه اللي موجوده. بص الناس بتموت من كتر ما في السباحه دي جايه من الدم، الساحه دي فيها دم، فالجثث بتعوم من كتر الدم. وكانت الايدي المبتوره تسبح، يعني الايد المقطوعه بتسبح كانها تريد ان تتصل بجثث غريبه عنها. يعني الفكره كلها تحس ان هي عايزه تروح لجثه تانية من كتر يا جماعه ما الموقف الدم بيجري زي النهر. ولم يكتف الفرسان الصليبيين يكتفي الفرسان الصليبيين بذلك، ما اكتفوش بكده، بل عملوا مؤتمر اجمعوا فيه على اباده جميع سكان القدس. يا جماعه ده ضد المبادئ الاسلاميه، ضد التسامح. شوف اللي عمله الصليبيين في القدس، وشوف شويه كده لما كلمتك عن عمر او قبل كده عن سيدنا عمر بن الخطاب لما دخل بيت المقدس عمل ايه. شوف الفرق ما بين التعامل ما بين الاسلام والاستعمار الغربي. بيقول لك ايه، سواء مسلمين او يهود او نصاري، تخيل كان بيقتلوا اللي زيهم مش فارقين معاهم، بس المهم ان انت تبقى ترفضهم يخش يقتلوك. كان عددهم 60,000. فبيقول لك فافنوهم بكره ابيهم في 8 ايام. ياه، افنوهم يعني ايه يا جماعه؟ خلاص قتلوهم كلهم في 8 ايام. ولم يستبقى منهم امراه ولا ولد ولا شيخا. خلاص قتلوا كل سكان القدس. وده دليل على قسوه المحتل، دليل على عدم الاحترام الاسس ولا الاسلام ولا المبادئ ولا حقوق الانسان. يبقى ده يا جماعه هي مبادئ، نطلع بناتج تعلم بعد ده كله، هي مبادئ ضد حقوق الانسان، قسوه الايه؟ المحتل. طيب تعالى ناخد معلومه كده مهمه جدا اوضحها لك. بيقول لك ايه، الحمله الصليبيه كون كام امارات؟ لك 4: الروها، انطاكيا، طرابلس، بيت المقدس. تمام. تعالى اقول لك بقى يا صديقي حاجه كده نشوفها، هما فين الامارات دي في الخريطه. لو انا وضحت لك هتلاقي ان دي مملكه بيت المقدس، وهتلاقي ان دي طرابلس، وهتلاقي ان دي انطاكيا، وهتلاقي ان دي الروها. الروها دي يا صديقي يبقى دي كده العراق، يبقى الروها دي تقع شمال او في سواحل، هي قريبه معلش. الروها مش عراق، هي في بلاد الشام برضه، سواحل بلاد الشام. يبقى هم سيطروا على بلاد الشام. خلاص، يبقى كده نفهم ان هم سيطروا على سواحل بلاد الشام. يبقى ده سؤال. طب ايه السواحل؟ انطاكيا وطرابلس وبيت المقدس دي سواحل. الروها ملهاش علاقه بالسواحل، هي بعيده شويه. فانت لو بصيت حتى ساحل البحر المتوسط، بس هم كلهم لما سيطروا عليهم يبقى سيطروا على السواحل. بس تطلع بمعلومه. ايه هي المعلومه؟ المعلومه يا صديقي ان انا اوضح لك حاجه. ايه هي؟ بص لي كده معلش المعلومه اللي جايه دي، ان ممكن اجي اقول لك ان مملكه بيت المقدس، مملكه ايه يا بهي؟ بيت المقدس، ظهر فيها اي من الاسباب بتاعه الحمل. الحمله فيها كام سبب؟ ال4: سبب ديني، سبب سياسي، سبب اقتصادي، سبب اجتماعي. تعرف ان بيت المقدس ظهر تقريبا معظم الاسباب بتاعه الحمله. بمعنى هي اولا مملكه، صح؟ يبقى دي كده من الاسباب السياسيه للامراء. بيت المقدس له مكانه دينيه، يبقى من الاسباب الدينيه. مملكه بيت المقدس والمنطقه هناك فيها خيرات، يبقى الاسباب الاقتصاديه. يبقى واضح جدا يا جماعه ان ظهر فيها معظم الاسباب. يلا اكتب ده سؤال. ايه هو السؤال؟ اكتبه يلا عندك اهو، سؤال مهم جدا. اي من الامارات اللي عملوها الصليبيين
كانت يظهر فيها اكتر من سبب. هقول له مملكه بيت المقدس او معظم الاسباب. لو لاحظنا هنلاقي ان انطاكيا وطرابلس تقريبا يظهر فيها السبب السياسي، وممكن نقول السبب الاقتصادي، ولكن افتقد فيها السبب الديني. يعني انطاكيا وطرابلس ممكن يقول لك افتقدت تقول لي افتقدت الديني. بص يا جماعه، عمليه الربط التحليل ده مالكش دعوه بيه، الكلام ده مش في الكتاب يا ابني، الكلام ده عمليه استنتاج، حاجه بسيطه من شغلي ثالثه ثانوي، لعل وعسى لو لعب معاك في ثانيه في الحاجات دي. على فكره دي اسئله موجوده عندك في الكتاب. طب ما تيجي نطلع معلومه لو بصيت على اول اماره هم عملوها اللي هي الرها، مالها يا مستر؟ هتلاقي ان اماره الرها في الوقت ده اللهم صل على النبي هي الوحيده اللي مش هيجي لها دعم من الامارات بتاعه الروم او من الصليبيين. بمعنى ان هتلاقي ان انطاكيا وطرابلس ومملكه بيت المقدس ممكن يجي لهم دعم عن طريق السواحل. يعني انا دلوقتي مثلا لو الصليبيين بعتوا حمله او بعتوا دعم، فالدعم هتيجي كده من جزيره قبرص فتيجي هنا عن طريق السواحل. اما الرها هي منطقه مش في ساحليه، فمش هيجي لها دعم من السواحل. يبقى افتقدت الرها او اول اماره الامدادات من السواحل. اكتبها يلا، افتقدت الرها الامدادات للصليبيين من من السواحل. دي نقطه برضو مهمه، اكد عليها. يبقى دي الامارات في بلاد الشام، اماره الرها، اماره انطاكيا، اماره طرابلس، مملكه بيت المقدس. ده سؤال مهم جدا، طلعت لك فيها كام فكره سؤال لعل وعسى ممكن يجي يسالها لك. يبقى لاحظت ان في 3 على البحر المتوسط، في واحده مش على السواحل. هم كده مسيطرين على سواحل بلاد الشام اللي هم انطاكيا وطرابلس وبيت المقدس، والساحل ده مش هيجي له دعم من البحر. فلو الصليبيين عايزين يقدموا دعم يفتقدوا هنا الامدادات فين؟ في الرها. يبقى كم مملكه؟ كم اماره؟ 3. كم مملكه؟ 1. يبقى كده انا خدت الحمله الصليبيه جت في الوقت ده، نجحت في تكوين 3 امارات، واماره الرها وانطاكيا وطرابلس ومملكه بيت المقدس. في سؤال تاني، مين اكتر واحده تمثل خطر على الدوله الفاطميه؟ مملكه بيت المقدس. ليه؟ عشان انت لو بصيت هتلاقي ان الدوله الفاطميه اهي، فيبقى اقرب واحده ليها هتبقى مملكه بيت المقدس. يبقى ده سؤال، اكتر الممالك او الامارات مثلت خطر على الدوله الفاطميه، هتبقى الاجابه مملكه بيت المقدس. الكلام ده جامد قوي يا جماعه ومهم قوي، لازم تبقى انت محتاج تركيز فيه عشان لعل وعسى يبدا يسالك. الدرس المستفاد الاكبر من نجاح الحمله الصليبيه ده قلناه ان لازم يتم توحيد العالم الاسلامي. تعالى بقى في الدرس. يا مصر انت لسه ما بداتش؟ لا ما انا قلت لك الدرس ده مهم قوي، فيه تفاصيل كتير. هنا يا صديقي هنبدا اكلمك عن مين اللي هيجاهد ضد اصلا الصليبيين. عندنا 3 دول، الدوله الايوبيه والدوله الزنكيه بالترتيب، ثم الايوبيه ثم المملوكيه. هنبدا الاول يا صديقي بمين؟ بالزنكيه. ودي يا معلم الاثنين، الاولاني واحد اسمه عماد الدين زنكي، والتاني اسمه نور الدين محمود. طبعا دي اسامي مركبه. الايوبيه هيظهر فيها كذا حاجه، هيظهر فيها الراجل اللي اسمه صلاح الدين الايوبي، ثم الملك العادل، ثم الملك الكامل، ثم بقى هنوصل للصالح نجم الدين ايوب، ثم توران شاه، وشجرة الدر. اما المملوكية هنبدأ بعز الدين ايبك، مش هنتكلم عنه، هنتكلم على سيف الدين قطز، ثم الظاهر بيبرس، ثم عندنا الناصر محمد ابن قلاوون، والسلطان منصور قلاوون، وعندنا الاشرف خليل ابن قلاوون، وعندنا الاشرف برسبي. يعني في كذا شخصيه كده هنبدا نتكلم عنهم في المملوكين هنجيلهم، بس دول الشخصيات اللي احنا هنشرحهم النهارده كتير قوي انا عارف، فلازم يتحفظوا، لازم يتذاكروا كويس، بس انا همثلهم لك بطريقه كويسه جدا. تعالى واحده واحده بقى. هنبدا بعماد الدين زنكي. مبدئيا عماد الدين زنكي ده قصته والاسئله تيجي عليه ازاي؟ باشا عماد الدين زنكي وابن نور الدين محمود هي اسامي مركبه. الراجل ده كان رجل عسكري من الاتراك السلاجقه اللي انا قلت لك عليهم. الراجل ده كان امير على الموصل، امير على الموصل شمال غرب العراق. يلا اول معلومه نطلعها، ممكن يجي لك قام امير شمال غرب العراق، ما بيقولش امير الموصل، امير شمال غرب العراق.
باول كفاح. طب ممكن سؤال يجي بطريقه تانية، ظهر اول رايه للجهاد ضد الصليبيين من اي المناطق التاليه؟ يبقى شمال غرب العراق، من منطقه الموصل في العراق. ده الراجل كان بيمشي على طريقه الدرس المستفاد، اللي هو انت عايز تواجه الصليبيين يبقى الحل في الوحده. الحل فين؟ في الوحده. الوحده هي سبيل الحل لطرد الصليبيين. عشان كده الراجل بعد يضم امارات في بلاد الشام، ضم مين؟ ضم حلب، ضم حماه، ضم حمص او حمص. يعني ايه يا جماعه؟ يعني انا بصيت لك على الخريطه تاني وقلت لك هو هنا بدا يضم مين؟ بدا هو هنا امين على الموصل اهو، اما ضمم عندك مين؟ حلب، وقام ضمم حماه، وقام ضمم مين؟ حمص. يبقى هو قدر ان هو يسيطر على كذا ولايه. ليه؟ عشان يقرب للصليبيين بقى. هو لسه لا خد انطاكيا ولا طرابلس ولا خد اي حاجه الكلام ده، بس خد حلب وخد حماه وخد حمص وخد المنطقه دي. تمام. يبقى هو الراجل بيحقق وحده، يعني هو مسيطر على العراق اهو، مسيطر على العراق على الموصل، وفي نفس الوقت يا جماعه مسيطر على اللهم صل على النبي، على بعض الامارات اللي في الشام زي حماه وزي حمص وزي ايه؟ وزي حلب. ارجع تاني بعد كده بيقول لك ايه؟ واستطاع ان يسترد اول اماره. استرد ايه بقى؟ استرد الرها. ثواني يا مستر، يعني هنا عماد الدين زنكي قدر ان هو يسترد اماره من الثلاثه اللي اتاخدوا منهم، اللي هي اني واحده؟ اللي هي اماره الرها. خلاص، يبقى هو كده خلاص المنطقه دي كده بقت بتاعه مين؟ بقت بتاعه المسلمين. ناقصنا انطاكيا وطرابلس ومملكه بيت المقدس، وبقى قواته متركزه هنا في بلاد الشام. فمستحيل اصلا، مستحيل الصليبيين يعرفوا يستردوا اماره الرها تاني. ليه؟ لان انت خلاص بقت معاك الرها وحلب وحماه وحمص. هيبقى صعب على الصليبيين يتوسعوا ناحيه الشرق، وهيبقى صعب على الصليبيين ان هم يستردوا اماره الايه؟ الرها. الراجل بيكمل، هو عنده تكمله. انا مش عايز الرها بس، انا عايز اكمل. يبقى يا جماعه ظهر اول رايه في استرداد اماره الرها منين؟ من شمال غرب العراق، اللي هي يقصد بيها منطقه الموصل. الراجل ده استكمل كفاحه ضد معاقل الصليبيين، ولكن استشهد في الاخر على احد الممالك. ثواني مستر، يعني ايه احد ممالكه؟ ممالكه يعني المملوك بتاعه هو اللي قتله؟ ودي خيانه يا صديقي. وده يعلمك ان عماد الدين زنكي افتقد المحاطين به الإخلاص، اتقتل على ايد مملوكه. وده يعلمك هنا ظهور عدم الوفاء والإخلاص، وظهور فكرة الخيانة. وهنا يا صديقي نطلع بسؤال بيقول لك ايه؟ حتى المقولة اللي كانت بتيجي يقول لك ايه؟ انك بقتله كأنك قتلت جميع المسلمين، فانك قتله يمثل خطر على العالم الاسلامي، يمثل مشكله للعالم الاسلامي. ان عماد الدين زنكي كان ليه دور في الكفاح، فمعنى انك تقتله لا يا عم، ده انت مثلت خطر كبير، عملت مشكله للعالم الاسلامي، بل انك قتلت جميع المسلمين. فهنا عماد الدين زنكي يا جماعه اتقتل على يد غلمان، وده دليل على افتقاد الثقه في المحيطين به. وان هنا غلط غلطه انه ما وثقش في الناس المحيطين به، عدم القاء، او يقول لك ايه هنا؟ ما فيش وفاء ولا اخلاص. وده يطلع لك حته سؤال ربط، حاجه بقى كده من اخوك مستر احمد، حاجه حبيبي كده، حاجه ربط كده لذيذه. ايه؟ ودي الشغله يا باشا اللي احنا هنعملها، اسمها عمليه الربط. ربط في الفصل الثانيه ثانوي مستر ما بناخدش ربط، لا اعلمك انا ربط يا صديقي. ايه رايك تاخد التشابه ما بين عماد الدين زنكي، حد يقولها يا ربي، وخمرويه؟ مين ده يا معلم؟ معلومه محدش يجيبها، معلومه بين السطور. فاكر لما قلنا ان خمرويه ده اتقتل على ايد غلمانه؟ اتقتل على ايد غلمانه. طب ما ده اتقتل على ايد المماليك مملوكه. يبقى هنا يا جماعه التشابه ما بين خمرويه وما بين عماد الدين زنكي هو اللي هو بالبلدي كده دفعوا ثمن الثقه في المحيطين بهم. شوف الجمال في الاجابه، دفع ثمن الثقه في المحيطين بهم. حاجات كده اعلمها لك انا في ثالثه ان شاء الله. او يقول لك ايه بقى؟ يقول لك ان هم اتقتلوا، او ظهور مبدا الخيانه في قتلهم. استطاع عماد الدين زنكي امير الموصل في العراق ضم حلب وحمص، يبقى خلاص هو بقى موجود في الشام زي ما انا قلت لك. ليه اصلا؟ ممكن اسالك سؤال، هو ليه ضم حلب وحمص؟ عشان يسيطر عليهم، هو حبيبهم؟ لا يا ابني، هو عايز يوحد العالم. يبقى هو اتبع عده الخطوات. الوحده، فبناء على الوحده هيضم بعض الامارات اللي في الشام، فضم بعض الامارات اللي في الشام عشان يحقق وحده ويسيطر على كذا منطقه. وفعلا بسبب الوحده استرد اماره الرها، بسبب الوحده استرد اماره الرها، بسبب ان هو معاه حلب ودمشق، وخلاص بقى قريب جدا من الرها، فقدر ان هو يسترد ليها. خلاص. طيب بعد كده يبقى هنا ممكن يجي لك سؤال، الشرارة الأولى للمقاومة الإسلامية ظهرت في عهد الدولة الزنكية، أو هنا المسلمين بدأوا الهجوم.
عشان استردينا إمارة الرهن. بدأ المسلمين في حالة الهجوم على الصليبيين في عهد الدولة الزنكية عماد الدين زنكي، وكانت الشرارة الأولى للمقاومة. جه ابنه بقى بعد وفاته نور الدين محمود، تولى عملية الكفاح بعد استشهاد أبيه. والراجل ده يا شباب قال لك برضه يا جماعة برضه لازم نطبق الوحدة، يبقى زيك زي أبوك، والاتنين جهاد ضد الصليبيين، والاتنين من الدولة الزنكية. الراجل اللي اسمه نور الدين محمود قرر ان هو علشان يكمل الوحدة يسترد مصر. ليه؟ حركة ذكية قوي. انا لازم احاصر، انا موجود في الموصل وموجود في حماه وموجود في حمص وموجود في حلب، فانا كده كده موجود في العراق، خلاص العراق بتاعتي، وحلب وحماه وحمص ودمشق او المنطقة دي اللي هي اسمها بلاد الشام فيها قوات نور الدين محمود، قوات الدولة الزنكية، قوات الدولة الزنكية. ركز بقى عشان الكلام ده مهم قوي. فنور الدين محمود قال لك خلاص يبقى نسيطر على مين؟ نسيطر على مصر. لان لو سيطرت على مصر، اولا تعالى اديك المميزات. اولا مصر دي حاجه مهمه جدا. قلت له يقول لي قال مصر فيها خيرات، فيها امكانيات بشريه تقدر تخليني استخدمها في ان انا في الوقت ده اقدر احارب الصليبيين. يبقى الراجل عايز يستفيد من موارد وامكانيات مصر لتقويته العسكريه. يبقى تقويته الايه؟ العسكريه. ادي واحد. اتنين، قال يا مستر وتوحيد جبهه واحده ضد الصليبيين ومحاصره الصليبيين. قلت له مش فاهم. قال لي تعالى اقول لك يا مستر، ايه رايك لو هو موجود في مصر هنا وفي نفس الوقت موجود هنا في الشام، فيبقى محاصر الصليبيين في الامارات، فيبقى هو اقوى عسكري، فيبقى قال لك لازم احقق الوحده وفي نفس الوقت يقضي على الانقسام. لان مصر ما تنساش انا قايل لك فيها دوله ايه اهي، دوله فاطميه. فاكر الحصه اللي فاتت لك لما نور الدين محمود استغل ايه لما جه يخش مصر عشان يبدا يسيطر عليها؟ استغل الصراعات اللي ما بين شاور ودرغام. درغام استعان اصلا بملك بيت المقدس لان الصليبيين كان عندهم حلم عموري كان ان هو يسيطر اصلا على مصر، وشاور استعان بقوات نور الدين محمود اللي هي قوات عماد او القوات الزنكيه في الشام. فعلا في النهايه نور الدين محمود قواته لما بعت صلاح الدين الايوبي واسد الدين شيركو الحصه اللي فاتت قلناها، وقدر ينتصر على الصليبي على عموري، وقدر ان هو بقاء قواته تفضل موجوده في مصر. وفي الاخر اسد الدين شيركو يتولى، ثم ياتي من بعده صلاح الدين الايوبي يمسك الوزاره ويستغل ضعف الخليفه العاطل ويشيله ويسقط المذهب الشيعي ويرجع مصر للمذهب السني ويرجع مصر الى التبعيه العباسيه. يعني نور الدين محمود ما عملش حاجه تاني، ونور الدين محمود تقريبا جات له حمله صليبيه تانيه هو قدر يتصدى عليها وخلاص. هو كان عايز يعمل كده، وبعد كده بعت صلاح الدين الايوبي، وبعد كده هيتوفى وصلاح الدين الايوبي هو اللي هيحكم الدوله ويأسس دوله اسمها الدوله الايوبيه. طيب عندي هنا سؤال ممكن يجي يقول لك ايه؟ هم ليه الصليبيين ما عرفوش يستردوا اماره الرهن؟ هقول له نتيجه يكتبها تمركز قوات الدوله الزنكيه في بلاد الشام. يلا اكتبها. عشان الزنكيين موجودين هنا في الشام فمش هيعرفوا يتوسعوا ياخدوا الرهن، ولا هيعرفوا ان هم في الوقت ده يستردوها. ده بسبب الدفاع وتصدي قوات نور الدين محمود وتصدي قوات الدوله الزنكيه اللي هي موجوده في بلاد الشام. فانا هعتبرها حمله صليبيه ثانيه. ليه؟ لان الصليبيين كانوا عايزين يستردوا اماره الرهن. يبقى الحمله الصليبيه الثانيه هدفها استرداد اماره الرهن، بس فشلت نتيجه تصدي قوات نور الدين محمود. تعال نبص على الكلام ده في الملزمه. يبقى الراجل ده قال لك انا لازم اسيطر على مصر عشان هو مدرك اهميه موقعها وامكانياتها البشريه والماديه، في انها تعمل له تقويته او تقويه جبهه المسلمين من الناحيه العسكريه والتصدي للصليبيين، او تكوين جبهه موحده ضد مين يا جماعه؟ ضد الصليبيين. خلاص. فالراجل بيقول لك بعت نور الدين محمود واسد الدين شيركو استغل النزاع. يعني استغل ايه هنا؟ استغل الصراع السياسي. ما تنساش الحته دي بالله عليك، تناحر سياسي اهو يعني بين شاور ودرغام، وبعت نور الدين محمود اسد الدين شيركو، وكان معاه صلاح الدين الايوبي اللي نجح في الاخر اعاده مصر للمذهب السني. يبقى كده لما اجي اقول لك تم اسقاط الخلافه الفاطميه على ايد مين؟ على ايد صلاح الدين. طب ممكن اقول لك ايه؟ يعتبر قيام صلاح الدين بتغيير ملامح مصر الفكريه والدينيه. مين اللي عمل كده يا ابني؟ صلاح الدين الايوبي، لان هو رجع مصر للخلافه العباسيه تاني وكده وحد العالم الاسلامي.
يبقى ممكن اقول لك هو استفاد من سوء احوال مصر السياسيه اللي هي الاضطرابات الداخليه دي لسه قايلينها، كان عايز يكون جبهه موحده ضد الصليبيين ويستفيد من امكانيات مصر عشان يفرض حصار على الصليبيين. حصار ازاي؟ ما انا قلت لك لو خد مصر وهو موجود في الشام فيحاصر الصليبيين هنا في الامارات بتاعتهم. طيب تعالى يا عم الحاج، سؤال اهو، كانت نهايه حياه كل من عماد الدين زنكي وخمرويه افتقاد بعض المحاطين بيهم الاخلاص. شوف السؤال والجمال، ده السؤال اللي انا قلته لك. خلي بالك بقى، عايز افهمك حاجه، الصليبيين استردوا اماره الرها مره اخرى وتوسعوا ممتلكاتهم في الشرق، فبدا ان هم في الوقت ده ما يعرفوش، مش هيعرفوا يستردوا اماره الرها ولا يتوسعوا في الشرق. هو ده سؤال اكتبه، ليه الصليبيين مش عارفين يتوسعوا في الشرق؟ عشان قوات عماد الدين زنكي او قوات نور الدين محمود، قوات الدوله الزنكيه، وتصدى اليها نور الدين محمود، ولكن فشل الصليبيين يا ابني بسبب تمركز القوات الزنكيه في الشام. حتى انا شرحت لك الخريطه اقسم بالله. هذه اسئله بتيجي في الامتحان واسئله مهمه وانا بحب اوضحها لك. طيب بعد كده نتكلم على دور الدوله الايوبيه. دور الدوله الايوبيه يا صديقي، يبقى انا هكلمك على صلاح الدين الايوبي. صلاح الدين الايوبي قصته في ايه؟ صلاح الدين الايوبي الراجل ده قصته في ان هو في الوقت ده قال لك انا لازم ان انا عشان انتصر على الصليبيين، هو الراجل عايز يسترد مملكه بيت المقدس وبيت الامارات. عشان يعمل كده يا جماعه، فالراجل ده قال لك انا محتاج اوحد العالم الاسلامي. يبقى انا اقدر اطلع 3 تشابهات ما بين عماد الدين زنكي وصلاح الدين الايوبي وبين نور الدين محمود، ان الثلاثه كانوا بيركزوا على الوحده في الجهاد ضد الصليبيين. بس ده دوله ايوبيه مش زنكيه، لان الدوله الزنكيه خلصت خلاص. فالراجل ده قال لك بص، احنا من الاخر يا جماعه انا بلاش اخش احارب، بل ان هو يبدا دفاع. طب ليه يبدا مرحله الدفاع مش يروح يهاجم؟ هيبدا مرحله الدفاع مع الصليبيين علشان يبدا يجمع عنهم المعلومات. حلو، يبقى يعرف امكانياتهم وقدراتهم، يبقى دي كده اقدر اقول عليها جمع المعلومات. بص يا شباب، هنا نقطه ايه يا شباب؟ بص، فاكر لما انت مثلا بتلعب كوره ويجي في نفس الوقت الفريق وهو بيلعب، فانت تبقى نازل اول 5 دقايق في الماتش عايز تختبر اللي قدامك، فتروح سايب له الكوره هو اللي يلعب، فتخليه يهاجم عليك عشان تشوفه كده امكانياته ايه. فانت تبدا تدافع في الاول لحد ما تشوف امكانيات اللي قدامك ايه، بعد كده تبدا تهاجم. وده اللي عمله صلاح الدين، عايز يعرف امكانيات وموارد وقدرات الصليبيين، يبقى بيجمع معلومات للانتصار عليهم. عشان كده خد مرحله الدفاع. يلا ده سؤال، ليه بدا مرحله الدفاع؟ لجمع المعلومات. في المرحله دي دخل معاهم في كذا معركه كده اصلا، مع حصن القرق والشوبك عشان يامن شويه القوافل اللي ما بين مصر والشام، سواء القوافل التجاريه او يامن طرق الحجاج. وفي النهايه عمل هدنه. يعني في معركه الدفاع دي اللي حصل عشان بس امن انا فكره القوافل اللي هو حركه التجاره والقوافل التجاريه اللي بتبقى بين مصر والشام ما تتسرقش، لان انت عارف ان في امارات في الشام زي مملكه بيت المقدس وغيرها، فممكن رحلات تجاريه رايحه هناك تتسرق. فانا يا باشا القافله اللي رايحه واللي جايه دي انا هامنها. طب ايه تاني؟ هامن طريق الحج، لان ده نقطه مهمه جدا. فعمل هدنه مع ملك بيت المقدس اسمه بلداوين الرابع. وهدنه دي يا صديقي يعني لا تحاربني ولا حاربك، تقريبا دي مدتها عندك في الوقت ده 5 سنين. اسمه بلداوين الرابع، عمل معاه هدنه، لا تيجي جنبي ولا جاي جنبك، وخد بالك هناك تامين لطرق الحجاج وتامين للقوافل. فان اتعديت على القوافل او اتعديت على الحجاج يبقى انت خالفت الهدنه. يبقى صلاح الدين كان ذكي في ان هو يربط الهدنه اللي عملها بان هو يامن طرق القوافل ويامن طرق الحجاج. الفكره يا صديقي ان احد امراء حصن القرق، امير حصن القرق اسمه ارناط او رينو دي شاتيو. ايه رينو دي شاتيو؟ اسمه رخم كده، سيبك منه، اسمه ارناط. ارناط ده يا معلم هو امير حصن القرق. امير حصن القرق قرر ان هو في الوقت ده يا شباب ينقض هذه الهدنه، لانه هاجم الحجاج وهاجم القوافل وسيطر على اموالهم، وقرر يسعى للسيطره على المدينه ومكه، السيطره على الاماكن المقدسه. اذا هنا ارناط او ريني دي شاتيو بدا يخالف الهدنه، ودي خلت ان الصليبيين بعد ما كانوا مع صلاح الدين الايوبي في مرحله الهجوم وصلاح الدفاع، العمليه بقت عمليه عكسيه. صلاح الدين هيبدا مرحله الهجوم، اما الصليبيين هيتحولوا مرحله الدفاع. وهنا يا معلم صلاح الدين الايوبي بعد ما عرف امكانياتهم وعرف كل حاجه، قرر يا شباب في الوقت ده يخش معركه اسمها معركه حطين. معركه ايه؟ حطين، اللي اصلا هيبقى في الوقت ده انجازات هكلمك عنها.
تعالى هنا في نماذج التعلم وهكمل لك. بيقول لك وقع العبء الاكبر في مواجهه الحمله الصليبيه على الدوله الايوبيه. ده سؤال على فكره. العبء الاكبر في مواجهه الحمله الصليبيه هي الدوله الايوبيه. خلاص؟ ليه؟ لان هي هتحمل 7 حملات. تخيل 7. 4 اللي ما جاتش عندنا بس احنا بنعتبرهم 7. صلاح الدين الايوبي صار على نفسه نور الدين محمود وعماد الدين زكي، قلت لك في السعي لتحقيق الوحده وان هو ينهي الانقسام بالعالم الاسلامي، لان انتهى الانقسام بالعالم الاسلامي في عهده لما قدر ان هو يسقط الخلافه الفاطميه واستعاد الدوله العباسيه سيطرتها الدينيه على مصر. استهدف صلاح الدين الايوبي من المرحله الدفاعيه اهداف اقتصاديه ودينيه وعسكريه. اقتصاديه علشان خاطر يامن طرق القوافل التجاريه، طب دينيه يامن الحجاج، عسكريه جمع معلومات ومعرفه امكانياته. صلاح الدين الايوبي بدا يخش في مرحله التاهب والتجهيز، ان انا بستعد عشان يخش معركه حاسمه اللي انا قلت لك عليها. عمل هدنه مع بلدوين الرابع عشان ينهي فكره الانقسامات السياسيه. يعني بمعنى انا دلوقتي عايز استعد واوحد البلد، فانا عايز اعمل معاك هدنه عشان مش فاضي. انا عايز عايز اوحد الجبهه الداخليه عشان لما اتاهب لحرب خارجيه اعرف اكسبك. فانا مش عايز وانا بستعد داخلي تعمل لي انت مشكله. فلا انا هعمل معاك هدنه، لا تحاربني ولا حربك. ولكن قلت لك الهدنه دي تم نقضها. تم نقضها ليه؟ بسبب السياسه الاستفزازيه. تيجي في الكتاب سياسه او السياسه او حماقه، يقول لك كده حماقه احد امراء حصن القرق. امير حصن القرق اللي هو رينيدو شاديو كان مستفز. الراجل ده سياسته، الراجل ده عمل ايه؟ خرق الهدنه، يعني ما التزمش بالهدنه. يعني عدم التزام بالايه؟ بالهدنه مع بلدوين الرابع اللي عملها. مش هو بلدوين الرابع اللي خرقها. بيجي لك سؤال ان بلدوين الرابع ما التزمش، لا مش اللي ما التزمش بلدوين الرابع، اللي ما التزمش هو رينيدو شاديو. الراجل هاجم قوافل الحجاج وفي نفس الوقت الشباب حاول الاستيلاء على مكه والمدينه. يبقى انت يا معلم كده ما بتلتزمش. صلاح الدين قال له بص يا عم، بص احنا عاملين هدنه فرجع اللي انت خدته. قال له مش مرجع حاجه. قال له طب انت مستفز وانا هقتلك بايدي. وعلى فكره ده هيحصل. واقسم صلاح الدين ان يرق دماءه بيده نتيجه ما فعله بالحجاج وما فعله بالمسلمين. اذا هنا صلاح الدين قال لك انا مش هسكت، انتوا ما التزمتوش بالهدنه، انا هعلن الحرب. وقرر صلاح الدين التاهب لدخول معركه كبرى هي معركه حطين. يبقى سبب معركه حطين هو عدم الوفاء بالعهد وعدم الالتزام بالهدنه وسياسات امير حصن القرق وسياسه او يقول لك الحماقه لامير حصن القرق اللي هو ما فعله اتجاه المسلمين. الحاجات دي هي السبب اللي هيدخلنا في الوقت ده شباب معركه حطين. عشان اشرح لك معركه حطين عشان تبقى انت فاهمها كويس، تعال اشرحها لك بطريقه لذيذه كده. لازم تشوفها على الخريطه. ماشي، بص يا صديقي، تعالى هنا كده نوضح قصه معركه حطين وهتبقى عامله ازاي. ادي معركه حطين اهي. فلا خد بالك بقى من الحته دي بالله عليك، جيبها لك انا من الكتاب عشان انا محتاج منك الخريطه. خلينا نتفق اتفاق ان هو هيبدا صلاح الدين يمشي منين. بيقول لك ايه؟ تقدم صلاح الدين بجيشه نحو نهر الاردن واستولى على بحيره طبريه. هنا جاي من جيش اهو، جاي من الجيش، تمام. فصلاح الدين حب ان المعركه تبقى هنا فيسيطر على البحيره دي عند نهر اليرموك كده اسمها بحيره طبريه. وحب ان المعركه تبقى في حطين. ليه؟ هقول لك. الصليبيين هيجوا من هنا من الشام، دي كده الشام، خلاص. فالصليبيين هيجوا هنا من الشام. عايزين لون حلو يكتب على البتاع ده، الازرق يكتب، ماشي. الصليبيين هيجوا هنا من الشام، خد بالك. فصلاح حب انه يروح يسيطر على بحيره طبريه، بمعنى عايز يخلي ان البحيره الطبريه في ظهره والمسلمين قدام، فيبقى كده البحيره في خلف ظهر مين؟ في ظهر المسلمين، والمعركه في النص اهو والصليبيين هناك. يوم ما يشتد الظمأ يعني العطش، مين اللي هيشرب؟ المسلمين. فالمسلمين هيروحوا يشربوا براحتهم. طب بالنسبه للصليبيين مش هيعرفوا يوصلوا للميه، عشان يوصلوا للميه لازم يهزموا المسلمين. فاذا ده ذكاء عسكري في اختيار معسكر او المكان اللي هيعسكر فيه المسلمين، وهو السيطره على بحيره طبريه. جامد قوي السؤال ده. حب يستفيد من الطبيعه المائيه والطبيعه الجغرافيه او الناحيه الطبيعيه، استفاد من البحيره. فده ذكاء عسكري في اختيار الموقع عند مين؟ عند صلاح الدين الايوبي. بالله عليك يا اخي اكتبه، دهاء عسكري في اختيار الموقع والاستفاده من الطبيعه الجغرافيه في ان هو ظهر معسكر المسلمين حول بحيره طبريه. ده اللي عمله المسلمين ساعه بئر بدر في غزوه بدر. فده ممكن يتطبق ايه كعمليه ربط يعني، خلاص.
المهم قام الصليبيين بقياده رومينوند الثالث باجتياز الطريق. خلاص بقى وصلوا لحد ما وقعوا عند حطين. جيش المسلمين اوقفهم وبدا يمنعهم من الوصول لبحيره طبريه. فطبعا انت عمال تحارب، اشتد الظما، دارت المعارك، وطبعا الظما عمال يشتد عليهم، العطش. عارف انت بقى خلاص بقى قوات الصليبيين مستنزفه وعماله تحارب ومعهمش ميه، والميه اللي معاهم خلصت. فبدا يا جماعه، عارف انت ايام الحر ده، رمضان دلوقتي يا باشا الدنيا سهله. رمضان ايه يا عم؟ ده رمضان الدنيا الله اكبر، الدنيا بتمطر دلوقتي والناس بسم الله ما شاء الله يعني ما بتعطش اصلا. العمليه سهله عشان انت في الشتاء. عايزك تتخيل ان مثلا في شهر 8 وشهر رمضان وهو موجود، وانت الساعه 5 المغرب في عز الحر، بتبقى ماشي عامل ازاي؟ بتبقى ماشي عامل كده، بتبقى ماشي دايخ. ليه؟ عطشان يا مستر، عطشان مش قادر، بتبقى عامل كده دايخ. عارف هو نفس الكلام. الصليبيين يا شباب كانوا من كتر العطش واشتد قوتهم بقت مستهلكه، فسهام المسلمين اخذت تسفك دماء المين؟ تسفك دماء الجرحى والقتلة الصليبيين وتوقعهم. وفي النهايه اتهزم الصليبيين، ووقع ملك بيت المقدس جايلوس اثنان وكبار الامراء والفرسان بما فيهم امير حصن القرق اللي هو مين بقى؟ ارناط، وقع في قبضه صلاح الدين الايوبي، وأعفى صلاح الدين الأيوبي عن ملك بيت المقدس، ولكنه أقسم أنه يرك دماء مين؟ أرناط، بما فعله من غدر للحجاج. هو قال له إن أنا هقتلك بإيدي، وقتله فعلا بإيده، ودي سياسة نتيجة غدره. يبقى دي هنا ذكاء الراجل اللي هو اللهم صل على النبي صلاح الدين في ان هو اختار الموقع في السيطره على بحيره طبريه. تعال بقى اقول لك على حاجه ذكيه. هنا لما انتصر على حطين وجه هنا، بص انت عندك هنا بيت المقدس. صلاح الدين بقى بذكائه هو بعد ما خلص حطين، شوف الدهاء العسكري تاني، شوف الدهاء العسكري، ما يروحش يسيطر على بيت المقدس. ليه يا عم؟ هو عايز يسيطر على بيت المقدس. قال لي لا مستر، هيطلع على عكا وحيفا الاول، هيطلع على السواحل اللي في الشام، يفرض السيطرة على السواحل في الشام والمدن الساحلية. قول لي ليه؟ هقول لك ليه. مش انا قلت لك ان هنا في الصليبيين اللي هم يعني الامبراطورية البيزنطية مش ممكن يقدموا دعم ويقدموا امدادات؟ عشان كده حتى اقول لك الروها ما كانش بيجي لها امدادات لان هي مش على السواحل، فهنا ممكن يقدموا امدادات. فهو صلاح الدين قال لك انا لو رحت حاصرت بيت المقدس طب ما هيجي لهم امدادات. لا، انا قبل ما احاصر بيت المقدس انا هعمل ايه؟ انا هروح اسيطر على المدن الساحليه عشان امنع وصول الامدادات لبيت المقدس. يا ابن الذكيه، الله عليك يا فخر العرب. يبقى هنا صلاح الدين الايوبي يا جماعه كان واصل لمرحله من الدهاء العسكري عندما قرر السيطره على السواحل، تمام، من خلال نقط اللي هو السيطره على السواحل لمنع وصول الامدادات الى بيت المقدس. وهنا بيفكرك بالدهاء العسكري اللي استخدمه عمرو بن العاص لما جه يمشي في منطقه الصحراء. هنا يا جماعه بنقول ان عمرو بن العاص كان عنده ذكاء، وعمرو بن العاص لما جه الصحراء استخدم الطبيعه الجغرافيه واستفاد من البيئه الطبيعيه، وده اللي استفاد منه صلاح الدين الايوبي برضه في معركه حطين لما سيطر على بحيره طبريه. ده اللي يدل على الذكاء العسكري اللي عند صلاح الدين الايوبي. ثم في الفعل هزم الصليبيين، وبعد كده قلت لك تركز او وصل للمدن الساحليه. تعال نشرح هنا الملزمه. هزم الصليبيين هزيمه ساحقه وتوجه بعد استيلاءه على الكثير من المدن الساحليه وحاصر. يبقى هو سيطر الاول على المدن الساحليه لمنع وصول الامدادات الى بيت المقدس او الصليبيين. ودخل بيت المقدس في الجمعه يوم 27 من رجب، وهي بالمناسبه ذكرى الاسراء والمعراج، رغم اختلاف العلماء في تحديد هذا اليوم يعني، بس خلينا نتفق ان ده لفظ الكتاب. ورفع الروح المعنويه طبعا للمسلمين، لان انت خلاص يا باشا انت رديت الاعتبار للشرق، للمسلمين كسبوا واستردوا بيت المقدس. يبقى رد الاعتبار للشرق ظهر في معركه حطين واسترداد بيت المقدس. وموقف المسلمين اتحول، الصليبيين موقفهم اتحول في موقف الدفاع بدلا من الهجوم. خد بالك عشان في سؤال هيلخبطك، مين اول حد بدا الهجوم؟ ما تقوليش صلاح الدين وهتقول لي الدوله الايوبيه، اقول لك كمان دي زنكي في استرداد اماره الرهن. هنا بيقول لك اصبح الصليبيين بقى في موقف الدفاع بدل من الهجوم. هم هنا محاصرين، فهم اللي بيدافعوا. الاول كانوا بيهجموا، دلوقتي انت اللي بتسترد، ومش عارفين يبقوا موجودين في بلاد الشام. خلاص العمليه بقت بالنسبه لهم صعبه. فالدرس ده يفيد لك ان ده اظهرت هذه المعركه ان اهميه ان المسلمين يبقوا واحد. يبقى لما المسلمين يبقوا واحد يا جماعه
المسلمين كسبوا. اما لما المسلمين ما كانوش واحد المسلمين خسروا. يبقى احنا كده استردينا حاجتين، استردينا مرة الرها واستردينا بيت المقدس، ولكن في حاجتين لسه ما استرديناهمش، انطاكيا وطرابلس. فيجي لك هنا قاسم مشترك ما بين صلاح الدين الايوبي وعماد الدين زنكي. هنا الاثنين استطاعوا استرداد امارات وممالك من الصليبيين. يبقى ده استرد اماره الرها واسترد مملكه بيت المقدس، ولكن اختلفوا. يلا اكتب اختلفوا عن نور الدين محمود. اختلفوا عن نور الدين محمود في ان نور الدين محمود ما استردش حاجه، هو تصدى فقط لكنه لم يسترد. فهمت ايه؟ سؤال جامد قوي، خد بالك منه. اتخذ صلاح الدين مواقف مناضله ضد الصليبيين في الشام نتيجه نقد الصليبيين العهود والمواثيق. يلا ده ناتج تعلم اللي هو قصده مين؟ اللي هو قصده يا صديقي على ارناط، سياسه رينيه دو شاتيو، اللي هو حرص في الوقت ده على ان يبدا يهاجم الحجاج. حرص صلاح الدين استيلاء على المدن الساحليه من اجل منع وصول الامدادات البحريه. حقق المسلمين انتصار بقياده صلاح الدين الايوبي في معركه اكد ذلك على اهميه الوحده والتخطيط الجيد وتوحيد الصفوف والاستفاده من استغلال كافه الطاقات. اللي هو طبعا انت عارف ان صلاح الدين الايوبي خطط لمعركه حطين كويس بان هو استفاد من علم الجغرافيا. ليه يقول لي علم الجغرافيا؟ عشان هو عنده معرفه جغرافيه. بيفكرني هنا بعمرو بن العاص، قلت لك لما عنده علم الجغرافيا في ان هو طرق الصحراء، فهو عنده علم جغرافيا وعلم عسكري، وده نفس اللي كان عند عمرو بن العاص في مصر لما جه يمشي من الصحراء في بلبيس. عمليه ربط مهمه جدا. خلاص، في ان هو استغل ان هو اروح لا يا باشا بحيره طبريه احسن. ومعركه حطين اظهرت اهميه الوحده والتضامن. ده اسئله سهله. موقف صلاح الدين من اهل بيت المقدس. والله صلاح الدين دخل بيت المقدس امنا، اعفى عن المشايخ والاطفال والنساء، مثل ما فعل عمرو او مثل ما فعل عمر بن الخطاب رضي الله عنه. فيبين لك يا جماعه ان في فرق ما بين التسامح اللي ما بين المسلمين اللي بيعملوه المسلمين وبين ما بيعملوه الصليبيين. عفى عنهم عن ارواحهم واموالهم من دفع الجزيه الناس اللي مش هتقدر. يبقى كده صلاح الدين دخل بيت المقدس عن طريق الجزيه، وده يثبت لك فكره التسامح. عشان كده يقول لك القيم الايجابيه اللي ترسلها صلاح الدين الايوبي هو التسامح الديني وحريه الاعتقاد. ده اللي عمله عمر بن الخطاب مع اهل ايلياء في عهد الامان. تميز صلاح الدين الايوبي بالقضاء على احد مناطق تمركز الصليبيين في الشام، اللي هو ايه ده؟ اللي هي مملكه بيت المقدس، وهو استعاده مملكه بيت المقدس. وقلت لك هو اتشابه مع عماد الدين زنكي في استعادة إمارة الرها. دي المعلومة الإسرائيلية اللي هي يعني معناها عن العفو والسلام. إن صلاح الدين الأيوبي جاله صليبي بيسأله إذا كان السلطان يعني سامحته، يعني أنت هتسامحنا يعني، فلماذا حضر إلى بيت المقدس؟ بيقول له طالما أنت بتعلن سماحتنا إيه اللي جابك؟ فرد عليه صلاح الدين أجاب قال له إيه؟ قال له كانت المدينة لكم حتة حكوا يا جماعة أو أنكم اغتصبتوها من أصحابها؟ سؤال، حتة حكوا؟ لا انت خدتها من صحابها. واسلمتم انهار الدماء، بيقول لهم بقى اللي انتوا اللي عملتوه في يوم المشؤوم اللي انتوا تحدثتوا عنه بالاعجاب. فوقف السائل لا يدري ماذا يقول. الصليب ما عرفش يقول له ايه، فصلاح الدين قال له ايه؟ اذهب سالما ولن يعترضك احد، وقل لمن ارسلوك اننا لن نحاربكم في اوروبا. احنا عمرنا ما هنجي لكم في اوروبا زي ما انتوا بتجولنا، ولن نخترق البحر. يعني احنا عمرنا ما هنجيلكم يا جماعه عشان نزعجكم في دياركم، ولكنكم انتوا اللي اعتديتوا علينا احنا كامنين، فكان من رسالتنا ان نرد الاعتداء. والله احنا ما بنروحش لحد، انت جيت واعتديت علينا فكان هدفنا رد رد العداء. طبعا بياكد لك على ان هنا المسلمين ليهم مبادئ معينه. طيب صلى على النبي عليه الصلاه والسلام. باشا خلينا نتفق اتفاق ان الحمله الصليبيه هنا ان صلاح الدين الايوبي استرد بيت المقدس، فالصليبيين هيتضايقوا هيتجننوا، لان اهم حاجه عندهم مملكه بيت المقدس. لو قلت لك كان المحرك الاساسي السيطره على الاماكن المقدسه، فقرر صلاح الدين الايوبي او قرر اوروبا باعلان حمله صليبيه ثالثه. يبقى لما اجي اسالك ما هي هدف الحمله الصليبيه الثالثه؟ استرداد بيت المقدس بسبب ان هم فقدوها في معركه حطين. بس الحمله المره دي يا صديقي بثلاث دول. عندك الاولاني فيليب اغسطس ملك وامبراطور فرنسا، فريدريك بارباروسا هو امبراطور وملك المانيا، وريتشارد قلب الاسد هو ملك انجلترا. 3 جايين بحمله على مصر، دليل على ان هم عايزين جايين بحمله في الوقت اسف على بلاد الشام لاسترداد بيت المقدس. الحمله دي يا جماعه جايه بتدل على ايه؟ اولا يعني هو اللي هيجي ريتشارد قلب الاسد بس، لان فيليب اغسطس هيحصل خلاف بينه وبين ريتشارد فهيرجع، وفي نفس الوقت امبراطور المانيا هيغرق. فالقصه كلها ان هو مفيش حد جه غير ريتشارد قلب الاسد، لكن فشلوا.
وده هنا بدأ يا صديقي يحصل معاك ان رشا قلب الاسد يفشل، وعشان كده في النهايه اتعقد صلح اسمه صلح الرمله بين صلاح الدين وبين ريتشارد. يبقى صلح الرمله يدل على فشل الصليبيين. يدل على ايه؟ يدل على فشل الصليبيين، ويدل على يأس. طالما ريتشارد جاي كان قوي جدا، كان قوي جدا، في نفس الوقت جاي رشا قلب الاسد يعمل ايه؟ يعمل صلح، فدليل على يأس الصليبيين من استرداد، يلا اكتب، استرداد بيت المقدس. شويه نواتج يا جماعه اقسم بالله ما هتلاقيها في حته، ولا هتلاقيها على اي قناه، مش هتلاقيها غير هنا. فركز معايا لان انا بشتغل معاك، قلت لك والله ربنا يعلم شغل ثالثه ثانوي عشان تتدرب صح. بالله عليك ركز معايا يا اخي. والذي نص على احتفاظ المسلم، يعني هنا الصلح بيقول لك ايه؟ صلح بقى، ما هو انت عملت صلح يبقى انت هتمشي، المسلمين هياخدوا بيت المقدس، يبقى انت كده يئست بان انت تسترد بيت المقدس لان انت كارتشك كده هتسيبه. اما الصليبيين ممكن يجي يأدوا تأدية الحج، وطبعا المسلمين مش هيمنعوهم في ده. ورجع ريتشارد الى بلاده، يبقى دليل على فشل. بس خد بالك، هو كده ريتشارد خرج عن طريق ايه؟ خرج عن طريق الصلح. يبقى انا هنا يا جماعه الصليبيين في الحمله الصليبيه الثالثه خرجوا عن طريق الصلح، صح؟ نعمل سؤال جامد قوي. الحمله الصليبيه الثالثه خرجت عن طريق الصلح، يبقى ده يتشابه مع الروم، مع عمرو ابن العاص، خرجوا عن طريق صلح الاسكندريه. يا جمالك يا جمالك على اسئله. صلح اسكندريه يا معلم، مش احنا خدناه في الدرس الاولاني ان الروم خرجوا عن طريق صلح الاسكندريه؟ طب ما دول خرجوا عن طريق صلح الرمله، يبقى هنا خروج الروم والصليبيين عن طريق الصلح في الحمله الصليبيه الثالثه. سؤال جامد ده، خد بالك منه. هنا عمرو بن العاص وهنا صلاح الدين الايوبي. وفي النهايه يا شباب توفى صلاح الدين الايوبي وعنده 57 سنه، ولم يترك في خزانه سوى دينارا واحد و36 درهم. وإن دل يدل على ان ده كان كل خزانته كانت لهدف الدفاع عن الدولة الإسلامية. شخصية يا صديقي مفيش منها دلوقتي. صلاح الدين الأيوبي البلد تحتاج إليه الآن لإنقاذ إخواتنا في العالم الإسلامي. ربنا ينصر أهلنا في غزة وفلسطين، وإن شاء الله لينا ميعاد ويتم تحريرها قريبا. خلينا نكمل الدرس. صلاح الدين الأيوبي بعد ما يتوفى هيتولى شقيقه الملك العادل أخو صلاح الدين الأيوبي، وبعدين نتكلم على الملك الكامل ابن الملك العادل، وبعد كده هنتكلم على الصالح نجم الدين ايوب، وبعد كده نتكلم على طران شاه وشجره الدل. دول اللي انا لسه مايلهم لك في الوقت ده. طبعا هنا سؤال بيقول لك يدل عقد صلح الرمله على فشل طموح الصليبيين في تحقيق هدفهم في الاستيلاء على بيت المقدس، واليأس بتاع الصليبيين من تحقيق هدف الحمله. لسه قايلها لك كده، الحمله فشلت في تحقيق الهدف. اكد صلح الرمله في حمايه صلاح الدين الايوبي ان هو يحمي المقدسات الدينيه، ويدل على ضعف موقف القوات الصليبيه. موقفها كان ضعيف. طب واحد مثلا قال لي يؤكد صلح الرمله على، وجاب لي ضعف القوات الصليبيه واليأس، اختار اليأس طبعا. بس هو ركز على السؤال، هو بيقول ايه؟ هو بيقول لك تكمن اهميه صلح الرمله، الاهميه في ان موقف مين اللي قوي؟ الموقف، مش القوه، مش القدرات. ايه موقف ان صلاح الدين قوي، وطبعا ريتشارد هما اللي موقفهم ضعيف. مش بتكلم على الخناقات والقوه. خلاص. تميز كفاح صلاح الدين الايوبي عن نور الدين محمود. انا قلت لك ان صلاح الدين الايوبي قدر ياخد منطقه هو ما خدهاش نور الدين محمود، قضى على مراكز وجود الصليبيين في الشام. خلي بالك هنا العامل المشترك بين رحيل الرومان عن مصر على يد عمرو بن العاص ورحيل ريتشارد عن طريق الصلح مع المسلمين. تعالى بقى يا معلم نتعرف على الحمله او الصليبيه الخامسه. بس مش كان في رابعه؟ بص يا صديقي، الرابعه كانت جايه عشان تسترد بيت المقدس، ولكن غيرت مسارها وراحت على الامبراطوريه البيزنطيه في الشرق. قصه مش هشغلك بيها، فالرابعه مش عندنا. يبقى الاولى جت وسيطرت، كافح عماد الدين زنكي. الثانيه بدات ان تصدى، كانت عايزه تسترد اماره الراه فتصدى ليها نور الدين محمود. الثالثه استرد بعد ما رجعنا بيت المقدس، استرد او جت الحمله الصليبيه الثالثه لاسترداد بيت المقدس ولكنها فشلت. الرابعه مش عندنا. نتكلم عن الخامسه. الصليبيين قالوا لك بقول لك ايه، عايز تسيطر على بيت المقدس؟ قال له اه. قال له بس سيطر على مصر. ايه؟ قال له اسمعني بس، سيطر على مصر، فان خير اجناد الارض هم جنود مصر. فاحنا يا باشا عشان نسيطر يبقى احنا نسيطر على مصر، لان مصر هي قلعه التصدي والدفاع عن، بص كده، مصر هي قلعه التصدي والدفاع عن العالم الاسلامي. فان سيطرنا على مصر يسر علينا السيطره على العالم الاسلامي وبيت المقدس.
يبقى هنا ممكن اقول لك الاستراتيجيه بتاعت اليهود وخط سيرهم في السيطره على بيت المقدس اتغيرت منذ انهي حمله؟ هقول له الحمله الصليبيه الخامسه. يبقى الحمله الصليبيه الخامسه جت على مصر، الثالثه على الشام في بيت المقدس. هي جايه عشان تسيطر على مصر، عشان مصر دي هي العقبه. يبقى مصر دي بتلعب دور في عقبه او عرقله طموحات الصليبيين في السيطره على بيت المقدس. فجاءت الحمله الصليبيه الخامسه. مع ان في كم معلومه اسرائيليه بيقول لك ايه؟ ان جند مصر خير اجناد الارض، هم في رباط الى يوم الدين، وحده يعني. ويحمل جيش مصر اليوم عبء في مواجهه الارهاب والارهابيين، لا لحمايه مصر فقط بل لحمايه العرب والعالم من هذا الخطر. ده بيجيب لك نفس الفكره، يعني اللي هو الحاجه اللي بتحصل دلوقتي هي اللي بتحصل زمان، ان مصر دايما بتتبنى هذه القضايا، هي الدفاع عن العالم الاسلامي. هم صديق الصليبيين هيجوا بالشكل ده، هيعدوا كده في البحر، جايين بطريقه بحريه، هيجوا كده خدوا من جزيره قبرص مركز، يبقى واضح اهو. تمام. هما مش هيجوا على بيت المقدس، راجعين كده بقى، جايين على مين؟ وفي طبعا دعم من هنا اهو. هيجوا على مين؟ هيجوا على دمياط. يبقى انت اول ما تشوف دمياط دي غرب ولا شرق؟ قال لي شرق. اول ما تشوف دمياط تبقى انت عارف ان دي الحمله الصليبيه الخامسه. وروح واصلين يا شباب عايزين يوصلوا للقاهره. الكلام ده في عهد مين؟ كان ده في عهد الملك العادل. بس الملك العادل يا صديقي ما كانش موجود اصلا ساعتها في مصر، فكان موجود في الشام، كان هو الموجود الملك العادل. فبسرعه الملك العادل عرف ان في حمله صليبيه خامسه وجه، اللي هو اخو صلاح الدين شقيقه، بس توفى في الطريق. فتولى من بعده الملك الكامل. بس الملك الكامل ده شخصيه توجه لها انقاض كتير، شخصيه متساهله جدا مع الصليبيين. اول ما الملك الكامل جه خاف، فبدا يبدي تساهلا مع الصليبيين. قال لهم بقول لكم ايه، ما ممكن اسيب لكم بيت المقدس بس تسيبوا لي مصر. يخرب بيتك، ايه اللي انت بتعمله ده؟ ولكن الصليبيين لما لقوا ان في تساهل من ملك بيت المقدس، فلقوا ان في سهوله في السيطره على مصر. قال لك يا عم فكك، ده احنا كده هنسيطر على مصر وهنسيطر على بيت المقدس بسهوله، ده الملك ده تعبان على قده بالبلد كده. يبقى هنا الصليبيين رفضوا طلب الملك الكامل، لان الملك الكامل كان متساهل معاهم وفي نفس الوقت كان في سهوله في السيطره. اقتنعوا ان هم يقدروا يسيطروا على مصر بسهوله. ولكن يا صديقي ان هنا حصل بقى حاجه ما لم يدركوها، ايه هي؟ اهالي دمياط اللي عملوه اهالي دمياط. بص يا معلم، المصريين بداوا يفتحوا السدود والترع وغرقوا الاراضي. بمعنى ان انت طبعا عارف ان الصليبيين لما جم هم معاهم مثلا اسطول مثلا، فالاسطول بقى موجود هنا في دمياط، خلاص كده بقى موجود هنا. فدي بنسميها ايه؟ بنسميها قاعده عسكريه. حلو الكلام، حلو الكلام. فلما بدأ ان هم يا جماعه يبقوا موجودين كقاعده عسكريه ويسيبوا الاسلحه بتاعتهم وياخدوا جزء ويخشوا بقى الصليبيين في القاهره، فهم داخلين القاهره، المنطقه دي عندك اللي في دمياط فيها سدود وقناطر. يوم المصريين ايه؟ يوم المصريين فاتحينها، فالمنطقه دي تغرق بالميه. طب وفين الصليبيين؟ هنا اهو. ايه ده؟ طب ما الصليبيين كده اتعزلوا عن القاعده، فبقوا متحصرين. معاك كام سلاح؟ معاك الاسلحه اللي معاك في ايدك بس، شويه وهتخلص وشكرا، فانت كده كده هتموت. ايه ده؟ يعني هنا ظهر مقاومه من المصريين مش الملك الكامل؟ قال لي مقاومه من المصريين. يبقى هنا يا جماعه المصريين هم اللي قاوموا في دمياط وقدروا ان هم يتصدوا عن طريق ايه؟ الاستفاده من المياه الطبيعيه، زي ما استفاد منها صلاح الدين الايوبي في معركه حطين. عشان كده قال لك ايه؟ مما عزل الصليبيين عن قاعدتهم العسكريه وفشلت الحمله وفي الاخر اضطرت للجلاء. والملك الكامل قال للصليبيين خلاص ارحلوا، ولا عمل معاهم اي حاجه، وعمل معاهم بس هدنه حوالي 8 سنين. اهي الكلام اللي موجود في الملزمه هو نفس الكلام اهو. قال لك ادى الملك تساهلا وعرض عليهم تسليم بيت المقدس مقابل الانسحاب من دمياط، وده يثبت ان هو شخص متساهل جدا. ولكن هم رفضوا ليه يا جماعه؟ لاقتناعهم اهو، لاقتناعهم بسهوله السيطرة على مصر وتساهل الملك الكامل. فلجأ المصريين إلى الاستفادة من المياه الطبيعية وفتح السدود والترع وإغراق الأراضي، مثل عزل الصليبيين عن قاعدتهم بسبب المهارة للمصريين وذكاء المصريين. في النهايه فشلت زي ما انا قلت لك يا معلم. يبقى انا كده تعالى نطلع نماذج، عندنا نماذج كتير جدا. جاءت الحمله الصليبيه على مصر بهدف القضاء على قلعه التصدي اللي هي اصلا يا جماعه مصر، لان مصر دي هي اللي بتتصدى لطموحاته. فجم عن طريق جزيره قبرص، يبقى استخدموا قبرص كخط سير، يبقى ظهر قبرص كخط سير في اي من الحملات الخمسه. ودخلت مصر دمياط منين؟ من شرق الدلتا، قلتها لك. الاستراتيجيه اللي تستخدمها المسلمين في معركه حطين هي نفس الاستراتيجيه اللي استخدمها المصريين
الاستفاده من الطبيعه الجغرافيه انا لسه شرحها لك، اللي بشرحه بقراه لك تاني من النواتج. وهدفت الحمله هنا القضاء على مركز المقاومه، عنصر القوه اللي هي مصر، هي قلعه التصدي. وهنا يا شباب الحمله الصليبيه الخامسه ظهر مقوله فيها اهل مكه ادرى بشعبها. الجمله دي بتفهم ان اهل مكه ادرى بشعبها، يعني اهل مكه هم اللي عارفين الطرق، فنفس الكلام اهل مصر هم اللي عارفين المناطق في السدود فيعرفوا يفتحوها، فالصليبيين ما يعرفوش فتعزلوا. يبقى هنا ما فيش للصليبيين علم جغرافي، احنا عندنا استفدنا من الطبيعه الجغرافيه اللي استفاد منها صلاح الدين الايوبي في معركه حطين. وقام المصريين بفتح السدود والخزانات وعزلوا الصليبيين عن قاعدتهم. الصليبيين رفضوا عرض الملك لاقتناعهم دليلا على ان هم عندهم اطماع في السيطره على مصر وبيت المقدس، ودليل على ان هم مقتنعين ان هو في سهوله في السيطره على مصر. اتبع المصريين مواجهه الحمله الصليبيه الخامسه اسلوب الخداع الاستراتيجي، لان هم ضحكوا عليهم وعزلوهم. تميز موقف الملك الكامل في بدايه متخاذل، شخص متخاذل، طراي، تهاون، تساهل، الافراط في حقوق المسلمين. الراجل افرط بيقول لهم يا جماعه اسيب لكم بيت المقدس، الله يخرب بيتك، عملنا وموتنا وعشان نرجع بيت المقدس تقول لهم بالسهوله دي. العامل المشترك في تحقيق المسلمين انتصارات على الصليبيين في بلاد الشام ومصر واستغلال الموارد الطبيعيه، وهنا قصده على حطين يعني، وهنا قصده على مصر، يبقى استغلال الطبيعه الجغرافيه زي ما انا قايلها لك. يؤكد رفض الصليبيين الانسحاب من دمياط ان هم عن مقابل استيلاء على بيت المقدس، ادراكهم ان مصر هي ترسانه العالم الاسلامي فعايزين يسيطروا عليها، واقتناعهم لسهوله السيطره على مصر. دي كلها نواتج اكتبها بالله عليك. معاك الملزمه يعني واضحه يعني. طب يا مستر يعني ممكن تقول لي بعد اذنك هي الحمله الصليبيه السادسه هتيجي ليه؟ سهله قوي. الحمله الصليبيه السادسه هتيجي نتيجه ان يحصل خلاف في البيت الايوبي فيتم الاستعانه بقوه خارجيه، وده صديقي نفس اللي حصل كده في الدوله الفاطميه. فاللي هيحصل ايه؟ الصليبيين خلاص ما رجعوش بيت المقدس، مفيش اي مشكله. فيحصل خلاف في البيت الايوبي ما بين مين؟ احنا مين ملك مصر ومين؟ ملك الكامل. حلو. عندنا بقى المعظم عيسى. من هو المعظم عيسى؟ ملك دمشق وحلب، وده ماسك بعض المناطق. كان شايف ان الملك الكامل ده شخص متساهل، اما فبدأ ان هو يخش معاه في النزاعات. فالنزاع اللي ما بين الايوبيين ده عايز يسيطر على مصر وده عايز يسيطر على الشام، يعني ده عايز ياخد ممتلكات والتاني عايز ياخد ممتلكات، ده عايز يفرض السيطره على الدوله كلها. اذا هنا كده الامه بدات تنقسم، وانا قايل لك ان الوحده هي اساس النجاح، اما ده اسمه انقسام. يبقى العالم الاسلامي رجع انقسم تاني في عهد الملك الكامل. فهنا حصل استعانه بالقوى الخارجيه، الراجل ده استعان بالخوارزميين وده استعان بفريدريك الثاني امبراطور المانيا. عامل زي الصراع اللي ما بين شاور ودرغام، لان القوى الخارجيه لا تقيم وزنا الا لمصالحها. المهم جت الحمله، يعني طبعا فريدريك الثاني ده امبراطور المانيا، فالراجل ده هيبعت حمله صليبيه. بس الحمله دي جايه تساند مين؟ جايه تساند الملك الكامل ضد صراعه ضد المعظم عيسى. بس الفكره ان امبراطور المانيا لما جه المعظم عيسى اصلا كان مات، وان الملك الكامل كده كده بقى سلطان مصر والشام. فبيقول لي فريدريك الثاني خلاص يا حبيبي انا مش عايزك، جاي تعمل ايه؟ فالملك الكامل قال له، او الراجل اللي اسمه فريدريك الثاني قال له لا ما ينفعش، ده انا اقنعت البابا في روما ان خلاص انا جاي اسيطر على بيت المقدس، وما انا جاي اقدم لك ده اعمل ايه؟ ماليش دعوه بقى، انا ما قدمتلكش، بس انا كنت جاي وانا جيت، فبعد اذنك يا معلم انا جيت وقدمت لك دعم. انا ما حاربتش معاك، هو المعظم عيسى مات بس انا كنت جاي اساعدك وانت بقيت الملك، سيب لي بيت المقدس. ففعلا استجاب الملك الكامل. يخرب بيتك يا نهار اسود. الملك الكامل يتفاوض مع الامبراطور فريدريك لانه الح عليه حفاظا على موقفه امامه في البابا روما. قال له انا شكلي هيبقى وحش مش هينفع، فطلب منه وساب له بيت المقدس. يبقى ممكن يجي لك هنا السؤال ان ظهر الملك الكامل ده بان باع الوطن، باع الارض، باع الدوله. مين اللي عمل الكلام ده؟ الملك الكامل. ممكن يجيب لك مقولات ويقول لك تنطبق على مين؟ الشخصيه ديت. الشخصيه دي طبعا مش هينفع. هنا الراجل ده قدر ان هو يتخلى بسهوله جدا، شخص متهاون نتيجه موافقته. ممكن يجيب لك عباره ويقول لك ظهر ذلك من موافقه الملك الكامل على مطالب فريدريك الثاني. تنساش دي بالله عليك. عمل معاه صلح اسمه صلح يافا، معاهده يافا، مش عشان يخرج بالعكس بل عشان يسلم له بيت المقدس. يبقى يافا اختلفت عن مين؟ هنا في سؤال جامد قوي. اختلفت يافا عن صلح الرمله. صلح الرمله بتاكد على ان هم فشلوا في السيطره على بيت المقدس، اما يافا بتاكد ان هم
خدوا بيت المقدس وبيت لحم في فلسطين، والمسلمين هياخدوا المسجد الاقصى فقط. المعاهده دي اثارت غضب مسلمين ومسيحيين للشخص ده. يبقى لما اجي اقول لك المسلمين والمسيحيين كرهوا الملك الكامل لان هو وافق على مطالب فريدريك الثاني امبراطور المانيا. عشان كده اقول لك حقق الحمله الصليبيه السادسه هدفها. يبقى دي نجحت في السيطره على بيت المقدس نتيجه تساهل الملك الكامل، خلاص، او نتيجه للصفقات المتبادله بين الملك الكامل والصليبيين. يا باشا انا هقدم لك مساعده. عشان كده يقول لك ايه، الاختلاف بين الاخوه والصراعات السياسيه فرصه للمتربصين. انا عايز استغل نفس اللي حصل ما بين شاول ودرغام، هو نفس اللي حصل ما بين معظم عيسى والملك الكامل. فهنا او اختلاف الاصدقاء شماتة الاعداء، ظهر ذلك في خلال الحمله الصليبيه الكام السادسه. يوصف موقف الملك الكامل بان هو راجل ما عندوش اي وعي ولا بيفهم اصلا، يبقى يفتقد الوعي السياسي والافراط في حقوق المسلمين او الغباء. الدرس المستفاد ان المسلمين كان المفروض يفهموا الوحده. انا معلمك في وحده هتكسب، مفيش وحده هتخسر. يبقى الاتحاد قوه والتفرقه ضعف. فكرة يا صديقي ان هيجي واحد من بعد الملك الكامل اسمه الصالح نجم الدين ايوب، هيستطيع بقيادة ناس اسمهم الخوارزميين يوحد مصر تاني والشام ويقدر يسترد بيت المقدس. فالصليبيين ما سكتوش، فيبعتوا حملة صليبية 7 لاسترداد بيت المقدس. يبقى انا كده يا جماعة خدت ان الحملة الصليبية 7 والحملة الصليبية 5 الاتنين دول هيجوا على مصر بهدف استرداد بيت المقدس. فالحملة الصليبية فطبعا هم هيتضايقين، فجايين في عهد مين؟ الصالح نجم الدين ايوب. نتيجة ان الراجل ده استرداد الخوارزميين اللي هم انصار الصالح نجم الدين ايوب، لذلك قام الصليبيين بارسال حملة صليبية بقيادة لويس التاسع، عارفينه طبعا ده ملك فرنسا. جاي في الوقت ده يا شباب، جاي بين طريق مصر. لازم نروح للكتاب تاني عشان مهم قوي بالنسبة لي. بنفس الطريقة بص اهي، جايين من جزيرة كريت اهي، من فرنسا عدوا على جزيرة كريت ثم جزيرة رودس ثم جزيرة قبرص ثم دخلوا على دمياط. ايه ده؟ واضح يا جماعة ان خط السير للخمسة والسبعة واحد، في ان هم خدوا قبرص والاتنين جم من دمياط والاتنين عايزين يسيطروا على مصر والاتنين عايزين يسيطروا او بهدف السيطرة على مصر. ليه طبعا لاسترداد بيت الايه المقدس. فهجوم على مصر، جت الحمله على دمياط. الملك الصالح نجم، بص نفس اللي حصل يا ابني، الملك الصالح نجم الدين ايوب عرف فكان في الشام، فهو جاي مات. ايه ده؟ طب ما تيجي نطلع سؤال جامد، شويه افكار جامده قوي. ممكن يقول لك التشابه ما بين الصالح نجم الدين ايوب او الحمله الصليبيه 5 والحمله الصليبيه 7. هقول له الاوضاع السياسيه وقت مجيء الحمله، او وضع السلطه السياسيه وقت مجيء الحمله، اللي هو الملك العادل مات والملك الصالح نجم الدين ايوب مات وهم جايين من الشام. بس هنا يا صديقي هناك الملك الكامل مسك الايه الوزاره مكان، او مسك الحكم مكان ابنه الملك العادل. اما هنا شجره الدر قدرت تلعب دور، هنا ظهر دور المراه، قدرت تلعب دور في انها تحافظ على الجيش من خلال ان هي تحافظ على الروح المعنويه للجيش، وتحط خطه كويسه في انها تخفي الخبر بتاع موت من صالح نجم الدين ايوب، لان خبر زي ده لو حصل ممكن يأثر على الروح المعنويه للجنود. فهي استطاعت الحفاظ على الروح المعنويه للجنود وقامت بدور. بيقول لك ايه، اخفت خبر وفاه جوزها وراحت عامله استدعاء لابنها اسمه طوران شاه. وفعلا طوران شاه عمل الاستعدادات على قدم وساق، بيقول لك يعني في كل حاجه قدر ان هو يعمل معسكر قوي جدا في مصر لاستعاده، او خلاص الصليبيين جايين. جم الصليبيين هيحاربوا هنا طوران شاه في المنصوره. فهنا بيقول لك ايه، فاصبحت المنصوره ساحه، هنا بقى الفرنسيين والمنصوره، حرب شوارع تولى فيها قيادة المسلمين واحد اسمه الظاهر بيبرس. الظاهر بيبرس ده مملوكي، لان هنا في الوقت ده المماليك بدأوا يظهروا. قدروا ان هو المسلمين ينتصروا بقيادة بيبرس في المنصورة. وبعد كده هيحصل معركة تانية اسمها معركة فرسكور، ومعركة فرسكور دي هيكسب فيها طوران شاه، وقدر ان هم ينتصروا على الملك لويس التاسع وياخدوه كأسير. يبقى لويس التاسع هيبقى اسير، لويس التاسع هيبقى اسير. يبقى الحمله الصليبيه 7 فشلت زي الحمله الصليبيه الثالثه، بس الفرق ان ريتشارد مشي بالصلح، اما ده هيبقى اسير، هيقع اسير. زي هنا. طب خد بالك الحمله الصليبيه 6 نجحت، طب الحمله الصليبيه 5 فشلت.
وبالبلدي كده الراجل خلاص مصيج بالاغلال لحد ما هيعمل صلح بين توران شاه والصليبيين ويعفو عن لويس التاسع. اذا تم عقد صلح ما بين ريتشارد وصلاح الدين الايوبي، وتم عقد صلح ما بين توران شاه وما بين الصليبيين، وتم فك لويس التاسع بس بعد ما دفع نص الفدية، يعني دفع مبلغ من المال. وكده يا معلم خلاص ما بقاش فيه اصلا حملات صليبيه. الحملات الصليبيه خلاص، عشان كده قلت لك وقع العبء في الحملات الصليبيه هم الايوبيين. بعد كده يا صديقي المعظم توران شاه قتل، وده من اهم الامور اللي ترتبت على مقتله، ان خلاص سقطت الدوله الايوبيه. لان توران شاه لما اتقتل، خد بالك من الحته دي، هو اتولى من بعده شجره الدر، فالدوله العباسيه قالت لا، ما ينفعش امراه تمسك. فشجره الدر اتزوجت من واحد اسمه عز الدين ايبك، وده مش ايوبي، ده مملوكي. والمماليك دول السلاطين الايوبيين دول اصلا كانوا بيشتروهم، عشان تعرف يعني ايه ممليك. مماليك دول هو مملوكي انا سلطان، فهو مملوكي انا، فاهم قصدي ايه؟ ملكي يعني انا، هو ده عبيد اصلا، ما هو مش اجناس من اجناس مختلفه، فانا بشتريهم عشان يبقى مملوكي. هو جاي من كلمه مملوكي يعني ملك انا. فكان السلاطين الايوبي عندهم مماليك زي الظاهر بيبرس اللي انا قلت لك عليه والناس دي، فهم مملوكيين يعني. فكان في احد من المماليك اللي نفوذهم بدا يزيد في الوقت ده زي عز الدين ايبك، اتزوجته شجره الدر واتنازلت له عن الحكم، ومن هنا سقطت الدوله الايوبيه وجاءت الدوله المملوكيه. الدولة المملوكية يا شباب، ودي اللي هتحكم مصر والشام والحجاز، ولها قصة تانية كده هكلمك عنها، بس خلينا نرجع للملزمة تاني عشان في نواتج تعلم. هنا نواتج التعلم بيقول لك ايه؟ القاسم المشترك بين الحملة الصليبية الثالثة والسابعة الرغبة في استرداد بيت المقدس، ادي الثالثة والسابعة. خلاص، ظهر الدور الفعال لشجرة الدر خلال الحملة الصليبية كام؟ السابعة، من خلال المحافظة على الروح المعنوية عشان هي أخفت خبر الوفاة. ليس كل ما يتمناه المرء يدركه، مقولة تنطبق على اتنين، ريتشارد ولويس التاسع، الاتنين كانوا عايزين يستردوا بيت المقدس. يؤكد إخفاء شجرة الدر، وطبعا لو بص هي الثالثة والسابعة أقرب في الاسترداد بيت المقدس، هما الخمسة كانوا عايزين يسيطروا على مصر لأن مصر قلعت التصدي، فمعلش اعمل لها عمليه تعديل. يؤكد اخفاء شجره الدر خبر وفاه الزوجه واستدعاء توران شاه على انها تقدر تدير الازمات، يبقى قدرتها على اداره الازمات وحنكتها او ذكائها السياسي وتحمل المسؤوليه. مثلت جزيره قبرص دعما في هجومهم في مصر في حملتين، الخمسه والسبعه. يبقى لو سالك على جزيره قبرص خمسه وسبعه اللي هو الخط السير، لاستعاده بيت المقدس السبعه والثالثه. وقلت لك لويس التاسع وريتشارد مشوا عن طريق عن طريق الصلح. خلاص يا جماعه. وبعد كده طبعا بعد وفاه ريتشارد سقطت الدوله الايوبيه. عايزك تفصل شويه، لا والله اسمعني، افصل واهدى كده وروح ذاكر وارجع تاني اسمع المملوكيه عشان الدنيا تبقى بالنسبه لك سهله، لان المملوكيه فيها كام نقطه كده عايز اوضحها لك. خلاص دلوقتي بقى صديقي هكلمك على دور الدوله المملوكيه. انا قلت لك شجره الدر خلاص اعلنت نفسها سلطانه على مصر والشام، وده بارضاء اموال المماليك ان هم الناصرين يعني. ولكن شجره الدر اتنزلت للراجل اللي اسمه عز الدين ايبك، وكان ملقب بالمعز، قصه كان انت عارفها يعني. بعد كده دوله المماليك بقى تستأنف الكفاح ضد الصليبيين وضد خطر تاني اسمهم المغول. هنبدا نتكلم عنهم دلوقتي ونبدا نعرفهم. يعني ايه مصدر المماليك البحريه؟ عشان انت لما تلاقي كلمه يقول لك استأنفت دوله المماليك بعصريها البحريه والبرجيه، عشان انا عارف انت تسأل السؤال ده. مماليك البحريه اللي هم عشان قلت لك المملوكي ده بتاع الايوبيين، فهم مماليك السلطان الصالح نجم الدين ايوب، ودي كان قلعتهم جزيره الروضه، ودول دايما كانوا بحريين. اما المماليك البرجيه اللي هم اسمهم المماليك الشراقصه، دول مماليك سلطان اسمه المنصور قلاوون، وده معلومه اسرائيليه بس انا بعرفها لك يعني. المهم يا صديقي تعالى واحده واحده كده نركز مع بعض. شجره الدر اتنزلت لعز الدين ايبك عشان في تقاليد وعرف في الدين ما ينفعش المراه تحكم، يبقى ده نتيجه التمسك بالعرف والشريعه الاسلاميه. خلينا نكمل لان النواتج دي هنا لسه مش مكانها يعني، النواتج دي المفروض لسه تحت. المهم يا صديقي عايز اقول لك على حاجه عشان الدنيا تبقى واضحه بالنسبه لك. خلينا تقريبا كده عشان الحته دي متلخبطه في الكتاب. ممكن نشرحها من هنا عشان تقريبا الحته دي متلخبطه يعني، او هي مش متلخبطه. لا نرجع تاني معلش، عايز اوضح لك من الملزمه بس. هي مش متلخبطه، هي من هنا كده، ده النواتج التعلم، ده كلام المؤرخين.
ماشي؟ دي مش كلام مؤرخين، ده الشرح بتاع الدرس. فالجزئيه دي كده شرح بتاع الدرس خلاص، عشان لو معاك الملزمه. طبعا الملزمه تبقى موجوده على جروب الواتساب اللي احنا بنسيب رقمه في اخر الفيديو او موجود في الديسكربشن تحت لو انت عايز تتواصل يعني. الاحوال في مصر، عز الدين ايبك هيموت. بعد ما عز الدين ايبك هيموت، هو كان عنده ابن اللي هو منصور علي، وكان سنه صغير. فساعتها كان في خطر بدأ يواجه المسلمين، بس مش اسمهم الصليبيين، اسمهم التتار اللي هم المغول. بداية من القصة اللي انت خدتها من منغوليا، شمال الصين، شرق اسيا، مجموعة من الرعاة. والناس دي وحدهم ناس واحد اسمه جنكيز خان، جاء حفيده اسمه هولاكو، دخلوا دمروا العالم الاسلامي، بل اشتد خطرهم على خطر الصليبيين. فبدأ يقول لك ايه، المماليك ولوا على طول المنصور علي عشان يبقى ظاهريا مكان ابيه، عشان الامور تبدأ تهدى شويه. فساعتها منصور علي ده كان سنه صغير، فقالوا ان احنا محتاجين حد يبقى في الوقت ده واصي ايه، واصي عليه. يعني الراجل ده لازم يبقى واصي. مين هيبقى واصي عليه؟ اللي هيبقى واصي عليه الشخصيه دي اللي هو السلطان سيف الدين قطز. مين يا عم سلطان سيف الدين قطز ده؟ كان اصلا نائب للسلطنه، يعني بالبلدي كده النائب بتاع المنصور ايه، علي. ولكن حصل في الوقت ده طلع خطر كبير جدا اللي هو الخطر المغول اللي على العالم الايه، الاسلامي. المغول جم باول حاجه دخلوها بغداد، دمروا بغداد وقتلوا الخليفه المستعصم بالله، قتلوا الخليفه. انت متخيل يعني عملوا ايه؟ تدمير بغداد يا جدع. ده جابوا الكتب بتاعته ورموها في نهر دجله والفرات. في الاخر اللي كانوا اللهم صل على النبي، المغول كانوا بيجيبوا من كتر الحاجه اللي هو نفس الموقف بتاع القدس بتاع قسوه المحتل، كان بيخشوا ويجيبوه المسلمين من كتر ما كانوا بيخلوا اصل انت لو قتلت حد على الدم الارض مش بتشرب الدم، فكانوا بيجوا عند النهر ويقتلوا في المسلمين من كتر ما الدم كان كتير. فعشان الدم تمشي بالنهر، النهر ما بقاش يجري ميه، بقى يجري دم. يا جماعه قسوه محتل عكس مبادئ الفتح الاسلامي. المهم هم بعد ما قتلوا الخليفه المستعصم في بغداد دخلوا على بلاد مين؟ الشام. فتقدموا نحو بلاد الشام عشان يستولوا على حلب ودمشق، وفعلا هيقدروا يعملوا الكلام ده، وداخلين كمان على مصر. فاستعدوا خلاص للزحف الى مصر وهيدمروها. بس قبلها هولاكو بعت رساله يهدد فيها مين؟ سيف الدين قطز، او يهدد مصر عامه. فكانت الرساله بتقول ايه؟ اتعظوا غيركم، يعني شوفوا اللي حصل في غيركم. يبقى رساله تخويف. واللعب هنا على الحرب النفسيه او تهديد، فيها تهديد. واسلموا امركم، سلموا نفسكم يعني قبل ان ينكشف الغطاء وتندموا ويعود عليكم الخطأ وتقولوا يا ريت اللي ما حصل كان، يعني يا ريتنا كنا واقفين يعني. فطبعا هي رساله فيها تهديد عشان المصريين يستسلموا. ساعتها صديقي قطز رد على رساله هولاكو بان هو في الوقت ده، انت عارف اللي هو القصه اللي قطع الرسل وعلقهم على باب زويله والقصه دي. ساعتها قال لك انا مش هينفع نسيب المنصور علي هو اللي يعرف يحكم لان في خطر، فلازم اشيله واحكم انا. واصبح حاكم مصر هو سيف الدين قطز اللي هو مملوكي، دي الدوله المملوكيه. طب يا صديقي سيف الدين قطز عمل ايه؟ عمل اجتمع فيه العلماء، وحب ان هو يتقرب للعلماء عشان يبقى عنده ظهير شعبي. فكرك كده بشخصيات ممكن يجيبها لك كمثل، يعني محمد علي او غيره، ويقول لك ظهير شعبي. اعتمد على ان يبقى معاه ظهير شعبي يستخدمه كردع ضد الصليبيين، ضد المغول. مفيش صليبيين هنا. وقرر هنا سيف الدين قطز ان هو يطلب من واحد اسمه الشيخ عز بن عبد السلام. الشيخ عز بن عبد السلام امر بجمع الاموال من الغني قبل الفقير، كلهم واحد. وهنا يا صديقي في نوع من انواع العداله، هنجمع من الاغنياء الاول ثم من الرعايه، وده دليل على تطبيق ايه؟ تطبيق العداله. وهنا تطبيق على ظهور دور العلماء، وده دليل على ان هو عايز يبقى ليه ظهير ايه؟ شعبي. يبقى انا لما اجي اعيد تاني نفس الكلام، هولاكو ارسل رساله لاهل مصر حرب نفسيه، يبقى هو عايز يضعف لهم الروح المعنويه باستخدام اسلوب الحرب النفسيه. نادى العلماء على المنابر بالخروج دفاعا عن البلاد. العلماء فعلا يا جماعه، هنا لما استعان بالشيخ عز بن عبد السلام ينادي بالناس يا جماعه اخرجوا دافعوا عن البلد. يبقى ده ظهر هنا حاجه اسمها الوحده والتضامن اللي ظهر قبل كده ما بين في معركه حطين. وقال لك المصريين حتى اي حد قادر على حمل سلاح كان بيشترك. فكان بيلعبوا برضه على العامل النفسي، يعني اللي هو عايزين الرساله بتاعت هولاكو دي احنا محدش مالناش دعوه بيها. فلم يهتز الشعب المصري وجيشها بالحرب النفسيه اللي استخدمها مين؟ طبعا اللي استخدمها المغول. بل خرج اصلا يا باشا المصريين خلاص بقى ما صدقوا، احنا هنخش يا معلم نلقاه اي عدو
بس هنفكر ان احنا هنقتله خارج حدود مصر. يعني المعركه اللي هتحصل اللي انا هكلمك عليها دلوقتي اللي هي معركه عين جالوت هتكون خارج حدود اصلا مصر. فهنا بيقول لك ايه؟ بيقول لك اتسمت الاوضاع الداخليه في مصر قبل معركه عين جالوت، قبل المعركه عين جالوت بالاضطرابات الداخليه والانقسام. لا انا هعدلها دي، مفيش انقلابات داخليه، ده بالعكس ده وحده وتضامن. ماشي، عملت تعديل دي. موقف العز بن عبد السلام من رسائل الولايه يؤكد على ان العلماء كان لهم دور، وده شيخ يبقى ظهر الازهر، يبقى لعب الازهر دور سياسي في موقف الشيخ عز بن عبد السلام في ان هو يهيئ الشعب المصري في الايه، في الكفاح، وطلب جمع من الاموال. وقلت لك ده دليل على العداله وقيمه المواطنه، ان انت لازم مفيش فرق يا جماعه، كل الناس دي اسمها مواطنه وتضامن او فكره الوحده بين جميع فئات الايه، الشعب. طب المعركه دي تبقى خارج مصر زي معركه حطين كانت خارج مصر، يبقى هنا يا جماعه تشابه صلاح الدين مع سيف الدين قطز في ملاقاة العدو خارج مصر. يلا اكتبها عندك. معركه عين جالوت، وهنا كان ذكاء طبعا من سيف الدين قطز. قول لي ليه؟ علشان هو لو خسر مصر ما يتمش احتلالها، فانا لو خسرت اخد خط دفاع تاني يعني. اما لو خسرت في مصر خلاص مصر احتلت شكرا، فانا هحاربهم بره مصر عشان لو خسرت يبقى عندي فرصه في ان انا احارب مره تانية. ده سؤال استنتاجي بقى. المهم يا معلم، خطا قطز على راس من الجيش في اتجاه الشام نحو عين جالوت موجوده في فلسطين. ساعتها هنا هو بيحارب مين؟ بيحارب المغول. قطز كان ذكي، قطز كان عارف ان هو هيمشي في اراضي مش بتاعته. الاراضي اللي هو هيمشي فيها في الشام، ما انت عارف ان انطاكيا وطرابلس هي في ايد مين؟ وعكا والسواحل وفي كام منطقه في ايد بلاد الشام، بايد الصليبيين. فقام طالب من الصليبيين ان يعمل معاهم اتفاق ان هم يلتزموا الحياد ويسمحوا له ان هم يسيروا بالاراضي. يبقى يقول لك كخط سير جيش المسلمين بسبب الحياد بتاع الصليبيين في تامين خط سير جيش المسلمين، ان المسلمين يقدروا ان هم يمشوا عادي بامان. يبقى هو حصل معاه حياد، عمل اتفاق مع الصليبيين. وقام قابل الجيش المغولي عند معركه اسمها عين جالوت. حتى انا ممكن اوريها لك في الخريطه زي ما شرحت لك معركه حطين من قبل. اهي يا شباب عين جالوت اهو. هو خرج من هنا اهو من قيصريه داخل على عكا وحيفا، ودول اصلا اللي هي كانوا معاقل للصليبيين. تمام؟ قعد يقول لي طب هو مش صلاح الدين سيطر عليها؟ اقول لك لا يا باشا، صلاح الدين سيطر عليها وبعد كده خلاص تاخد التاني لما تم استرداد بيت المقدس. وبعد كده قاموا جاي كده خلاص بقى هم جايين من هنا، فيقابلهم هنا فين؟ في عين جالوت عند نهر جالوت. يبقى حاربهم بره مصر. طب المنطقه دي هتمشي فيها براحتك ليه؟ بسبب الحياد بتاع الصليبيين وتامين خط السير. فالتقوا عند عين جالوت، وفي بدايه الامر انقض المغول على المسلمين، فالمسلمين تفرقوا. المسلمين بدأ ان هم ايه؟ يتفرقوا ويحصل اضطراب في المعركه. فكده نفسيا للمصريين وقعوا. بص ذكاء وحنكه مين؟ قدس. طلع اللهم صل على النبي الخوذه وقام راميها في الارض وقال اللهم انصر عبدك الفقير واسلما. وهنا بدأ يرجع العامل النفسي تاني للمسلمين، فالمسلمين اجتمعوا مرة تانية. يبقى هنا بدأ يشجع المسلمين، وهنا يدل على الدهاء والذكاء السياسي لمين يا جماعة؟ لسيف الدين ايه؟ قطز. وصرخ على صوته اللهم انصر عبدك الفاني قطز واسلما. وقاد الهجوم بنفسه، التفت حول القوات الاسلاميه اسمه الوحده والتضامن والظهير الشعبي وحملوا على المغول، فقدروا ان هم ينتصروا. اذا السبب في انتصار المغول او المسلمين على المغول والمسلمين على الصليبيين هي الوحده والتضامن. وفي الاخر قتلوا قائد الجيش المغولي قطبغه، هناك قتلوا ارناط، هنا قتلوا قطبغه، ومعظم جيشه في الاخر بداوا ان هم يهربوا. نتائج المعركه طبعا ترديت اعتبار الشرق الاسلامي زي نتيجه معركه عين او حطين، لان كان عندهم مقوله كده بيقول لك ان جيش المغول لا يقهر. اتقتل اهو خلاص يا باشا. احنا بدانا نسبه زعزعه وجودهم ان احنا نعرف ننتصر عليهم، لان هم كانوا بينتصروا على كل الناس، وقدرنا نحمي العالم الاسلامي من خطر كان هينهي العالم الاسلامي. فالروح المعنويه للمسلمين بدات تزيد، وبقت مصر والشام دوله واحده. طب ده ممكن ده يجي لك سؤال، لان المماليك دلوقتي مش هيحكموا مصر بس، هم كانوا دلوقتي حاكمين مصر، طب والشام؟ لا الشام ما كانتش مملوكيه دلوقتي، فدلوقتي بقى حاكمين مصر والشام، وبقت مصر والشام مملوكيه خلاص، بقت الاثنين مملوكيه. قدروا انه يحموا العالم الاسلامي والحضاره الاسلاميه، لان انت عارف ان المغول دول عناصر مخربين زي ما انا قلت لك، اللي هم رموا المكتبه وكتب اللي في بغداد ورموها خالص في النهر اساسا. بعد كده يا شباب قطز اتقتل
وفي الاخر اختاروا احد الامراء زي واحد اسمه الظاهر بيبرس. تعالى بس ناخد النواتج ونشوف الظاهر بيبرس دي كان في نواتج هنا انا ما قريتهاش. دي احنا شرحناها كده ماشي. نواتج ايه؟ العامل المشترك الاكثر تاثيرا في تحقيق المسلمين، والله لسه قايلها لك، توحيد الجبهات الداخليه ومهاره القائد، سواء صلاح الدين الايوبي او عين جالوت، خلاص، او سيف الدين قطز. النصر مهاره القائد والقدره على الثبات. كانت معركه عين جالوت نقطه تحول في المسار الصراع ما بين المسلمين والمغول، لان برضو المسلمين تحولوا من الدور الدفاعي الى الدور الهجومي ورد الاعتبار للشرق، عامله زي معركه حطين كده. بعد كده بقى فيها سياسه هنبدا نتكلم عليها. في كذا شخصيه، خد بالك سيف الدين قطز لما مات، هو سيف الدين قطز اتصدى للمغول بس، صلاح الدين اتصدى للصليبيين بس. الشخصيه اللي هكلمك عليها ده اللي هو اسمه الظاهر بيبرس، ده اتصدى لصليبيين واتصدى لمغول. الظاهر بيبرس يا جماعه اتصدى للصليبيين في ايه؟ في امارتين ما تنسوهمش، احنا لسه ما خدناهمش، انطاكيا وطرابلس، وفي طبعا مدن ساحليه. فما هو استرد اماره انطاكيا. يبقى انا كده اقول لك ان بيبرس وعماد الدين زنكي استردوا امارات مش مملكه. يبقى اول امارتين مين استردوهم؟ الدوله الزنكيه والدوله المملوكيه. شايف الجمال في اسئله الربط؟ اماره الرها واماره انطاكيا. اما مملكه بيت المقدس كان بيتم لها استرداد ايام صلاح الدين، وترجع وتستردها وترجع وتستردها. بس هو بيتكلم عن الامارات. وبعد كده تولى على حصن اسمه القرق وارسوفيا، فمش هسالك عليهم قوي. وبدا يمهد للسيطره على طرابلس اللي هي الاماره اللي بعدها. ويبقى انت كده خدت كل حاجه، بس هو مش هيعرف، هو مهد بس. طب ده موقفه من الصليبيين. طب موقفه من المغول؟ موقفه من المغول، اوعى تفتكر ان المغول بعد معركه عين جالوت هيفضلوا زي ما هم ساكتين. لا لا لا، المغول هيبداوا ان هم ينتقموا وياخدوا الصقر تاني. اللي حصل في معركه عين جالوت مش قليل. فيجي ملك اسمه ابغا، الراجل الملك اللي اسمه ابغا ده هيبدا ان هو في الوقت ده يخش في عده معارك، زي مثلا معركه اسمها معركه الابلسطين، لان الابغا ده هيروح يتحالف مع ناس اسمهم السلاجقه. يا نهار اسود، يعني مصر المماليك هيتخانقوا مع السلاجقه؟ خلاص بقى دي قصه، دي دوله ودي دوله. وفي هنا هو بس المسلمين واخدين الشام بس، اما السلاجقه دول ليهم كذا منطقه. فهيتم يا جماعه ان ابغا اللي هم المغول هيروح يتحالف مع السلاجقه. يبقى هنا كده المغول لجأوا الى سياسه اسمها سياسه التحالفات. في سؤال في الكتاب كناتج تعلم يقول لك، سؤال مقالي هكتبه لك وقوله لاي حد، يبقى قابلني لو حد جاوب، انت بس اللي هتبقى متميز بيه. السؤال يا صديقي، السؤال بيقول ايه؟ اختلف المغول في سياستهم في التعامل مع العالم الاسلامي قبل معركة عين جالوت وبعد عين جالوت. لان قبل عين جالوت كانوا بيلعبوا على الحرب النفسية، والدليل على ذلك رسالة هولاكو. ولكن بعد عين جالوت كانوا بيستخدموا سياسة التحالفات. سؤال جامد قوي، خد بالك منه. فاتهزموا طبعا. يبقى ده هزم المغول في معركة الابلسطين وقدر ينتصر على تحالفاتهم. فابغى يعمل ايه بقى؟ ما اسكتش. يبقى هو هنا بيقول لك حاول المغول رد اعتبارهم عن طريق المواجهه المباشره والتحالفات العسكريه بعد المسلمين ما استردوا اماره حاجه اسمها الظاهر بيبرس، دي احنا لسه خدناها. طيب هيجي من بعديه واحد اسمه المنصور قلاوون. المنصور قلاوون هيحارب اتنين، المغول والصليبيين. طب خلينا في الصليبيين. مين يا جماعه مهد لطرابلس؟ الراجل اللي اسمه الظاهر بيبرس. هيرجعها المنصور قلاوون، يبقى ده هيسترد طرابلس. يبقى اخر اماره استردها المنصور قلاوون. بقى يمهد بقى الاستيلاء على اخر مدينه عسكريه اللي هي مين؟ اللي هي عكا، واستولى على حصن القرق. خلاص انهي الصليبيين، هات المغول. المغول يا جماعه اللي حصل يا شباب ان ابغا خرج بنفسه على راس جيش، ما سكتش. الراجل ده راح يتحالف مع ملك ارمينيا. ايه ده؟ يعني لسه سياسه التحالفات، مش انا قلت لك سياسه التحالفات؟ يبقى هنا كده ابغا هنا ظهر سياسه التحالفات. مين اللي انتصر على التحالفات؟ المغول مع ملك ارمينيا الصغرى اللي هي الشماليه والاتراك السلاجقه. مين يا جماعه اللي انتصر عليهم؟ اتنين، المنصور قلاوون. اكتبوا عشان انا هتتلخبط فيهم، المنصور قلاوون والظاهر بيبرس. يبقى الاثنين دول انتصروا على المغول، والاثنين دول قوم اتنين صليبيين ومغول، واحد استرد الاماره الثانيه والثاني استمرد الاماره الثالثه اللي هي طرابلس، وبدا يمهد للاستيلاء على عكا. عشان كده قال لك القاسم المشترك بين الظاهر بيبرس ومنصور قلاوون، الاثنين واجهوا خطر الصليبي المغولي، والاثنين قدروا ان هم يتبعوا اسلوب المواجهه المباشره وسياسه التحالفات السياسيه. مواجهه المباشره ومواجهه سياسه اتباع، بلاش كلمه اتباع، ومواجهه سياسه التحالفات السياسيه. هم واجهوا ده. لو فشل السلطان المنصور قلاوون في الاستيلاء على طرابلس كانوش هيمهدوا الاستيلاء على عكا. دي نقطه يعني.
هيجي اللي بعده الاشرف برسبي، الاشرف خليل بن قلاوون. ايه الفرق بين الاشرف خليل بن قلاوون، المنصور قلاوون، الظاهر بيبرس والمنصور قلاوون؟ اتنين من دول صليبيين ومغول. اما الاشرف خليل بن قلاوون صليبيين بس. هو هيسترد عكا، مش هو مهدها، هيسترد عكا. يبقى واحد مهد خد انطاكيا ومهد لطرابلس، التاني خد طرابلس مهد لعكا، التاني هياخد ايه؟ هياخد عكا ويسكت مدن تانية زي سور وصيدا وطرطوس. وبعدها يا صديقي شكرا، ما بقاش فيه صليبيين في بلاد الشام. يلا اكتب السؤال ده، انتهى الوجود الصليبي في بلاد الشام في عهد مين؟ الاشرف خليل بن قلاوون. ولكن هم ما انتهاش الخطر الصليبي على العالم الاسلامي، لان هم راحوا خدوا مركز لهم ومعقل لهم، جزيره اسمها جزيره قبرص. يبقى يا جماعه معقلهم الاخير اللي هو كان عكا، وبعد كده هرب الصليبيين الى قبرص واتخذوها ملجأ ليهم. يبقى المركز اللي بعد عكا، خلاص انا اتقتلت هنا في عكا على البحر، هروح عند ايه؟ قبرص. عشان كده قال لك تمكن اهم اعمال السلطان الاشرف خليل بن قلاوون في تصفيه الوجود الصليبي. خلاص جه بقى السلطان الناصر محمد بن قلاوون، ده مش صليبيين بس ولا مغول ولا مغول وصليبيين، ده مغول بس. يبقى انت عملت اول اتنين صليبيين ومغولين، صليبيين ومغول. جيت عند الاشرف خليل بن قلاوون قلت لي صليبيين بس، جيت عند الناصر محمد بن قلاوون هتقول لي مغول بس. ده هزم المغول في معركه اسمها مرج الصفر، لازم يتحفظوا، هما لازم يتحفظوا، ما فيهاش حاجه غير كده، لازم يتحفظوا. فما عرفوش يعتدوا على المسلمين، عمل معاهم صلح وخلاص. مش مهم قوي الشخصيه دي اصلا، اللي جاي ده مهم. هو بس يقول لك تم تصفيه الوجود المغولي. لو سالك تم تصفيه الوجود الصليبي يبقى الاشرف خليل بن قلاوون، تم تصفيه الوجود المغولي يبقى هنا يا جماعه اقول له مين؟ الناصر محمد بن قلاوون. الاخير الاشرف برسبي. الاشرف برسبي، مش انا قلت لك ان الصليبيين خدوا من جزيره قبرص مركز ليهم؟ صح؟ فيبدا بعد كده ياخدوا يعني انا عايزك تبص مثلا كده ان هم واخدين جزيره قبرص مركز ليهم، فيبداوا بقى يهاجموا العالم الاسلامي للاغاره. بس السواحل الغربيه اللي هم هيجوا عند اسكندريه، يبقى غرب الدلتا يا شباب، غرب الدلتا مثل خطر على مصر في عهد مين؟ الملك الكامل ولا صالح نجم الدين ايوب ولا الملك العادل؟ كلهم كانوا شرق دمياط. الحاجه الوحيده اللي كانت اسكندريه غرب من قبرص، يعني قبرص دايما هو المركز اللي الصليبيين بياخدوه كمركز يعني. طبعا ده كان في عهد الاشرف برسبي. بعد ما هم مشوا من الشام خالص بقى راحوا قبرص، وجم في وقت ما المسلمين كانوا بيصلوا الجمعه دخلوا اسكندريه دمروها كلها، قتلوا النساء واعتدوا على الاطفال، ودي حاجه رفضها السلطان الاشرف برسبي. فبعت حملات بحريه الى قبرص، وقدر ان هو الجيش المصري يهزم واحد اسمه هنا ملك قبرص اسمه جانوس، وخدوا كأسرة عشان يبقى عبره للمسلمين، واللي حصل عبره للناس يعني ما يهدموش تاني على العالم الايه الاسلامي. اصلا معاه جنود كتير جدا يا جماعه، وبدا يزفوه في الشوارع اهانه ليهم طبعا، وفي الاخر اطلق سراحه بعد دفع فديه كبيره من المال. يبقى انا عندي قاسم مشترك. يلا عمليه ربط، ايه القاسم المشترك بين جانوس ولويس التاسع؟ شويه اسئله قلناها حلوه قوي النهارده، طلعت لك كميه نواتج تعلم اراهنك تلاقيها في اي حته والله. عشان كده الفيديو طويل، وانت فاكر الفيديو طويل ليه؟ جانوس ولويس التاسع، يبقى ده يا جماعه الاثنين تم اطلاق سراحهم بعد دفع فديه، وبذلك نجح برسبي في اخضاع معقل صليبي وهو جزيره قبرص. يبقى اخر معقل صليبي، اخر معقل، ما قلتش تم تصفيه الوجود الصليبي، بقول اخر معقل صليبي. في فرق ما بين تم تصفيه الوجود الصليبي في عهد الاشرف خليل بن قلاوون بعد السيطره على عكا، ولكن تم اخضاع اخر معقل صليبي خلاص ده يا جماعه بعد او في عهد الاشرف برسبي. وبعد كده بقى هيبدا، عشان كده بص يقول لك ايه، يتسم موقف برسبي هجمات الصليبيين على اسكندريه اللي هو اصر وايه وتحدى. وبعد كده هيخلي ملك جانوس يدفع جزيه، بس لويس التاسع ما دفعش جزيه، الاثنين دفعوا فديه. هيدفع جزيه للمماليك الى ان بقى يا جماعه العثمانيين دخلوا مصر ودخلوا قبرص، وبداوا ان هم خلاص يحولوا ده كله جزيره رودس ومصر والناس دي كلها. كنت عايز اقول لك ان هم لما خدوا قبرص كان في رودس وفي كذا جزيره تانية، وكانوا بيدينوا بالولاء والطاعه للمماليك. بس بعد كده بقى المماليك هتبدا تضعف، وهناخد الكلام ده في ثالثه ثانوي، ان هيجي حاجه اسمها السلطان سليم الاول هيخش مصر ويهزم المماليك ويبدا يحول مصر من مملوكيه لعثمانيه. دي اول حاجه هبداها لك في حصه ثالثه ثانوي، ان مصر اصبحت ولايه عثمانيه. قصه هنتكلم عنها بعدين يا شباب كده ان شاء الله في نهايه بسيطه يعني.
اخر نواتج تعلم، اخر معقل صليبي قلت لك مثل خطر على المسلمين قبرص، اتقضى عليه في عهد الاشرف برسبيه. نجح المماليك في تامين مصر نهائيا من خطر الصليبيين من خلال السيطره على قبرص، يبقى اخضاع جزيره قبرص. اما تم تصفيه الوجود في بلاد الشام اشرف برسبيه، الاشرف برسبيه. عشان قلت لك الوجود الصليبي كان موجودين فين؟ في البحر المتوسط، يبقى هنا الخطر كان جاي من جزر البحر المتوسط. يبقى الاكثر اسهاما في تحرير بلاد كنت عايز اقول لك على حاجه. لو جيت قلت لك مين العبء اللي وقع على مواجهه الحملات الصليبيه، هتقول لي الدوله الايوبيه. بس لو جيت سالتك هو مين اللي حرر بلاد الشام من الصليبيين، تقول لي المملوكيه. لان الايوبيه واجهت الحملات، اما دي هي اللي حررتهم. احنا ما حررناش غير مملكه بيت المقدس، لكن خدنا عكا وخدنا انطاكيا وخدنا طرابلس والكلام ده في الدوله المملوكيه. فرض المماليك سيطرتهم على جزيره قبرص، يؤدي ذلك اليه ان انا امن السواحل الغربيه اللي هو يامن اسكندريه ويحمي مصر من الجهه الشماليه. اختاروا الصليبيين قبرص عشان يغيروا تاني على مصر، لان هي كمان قريبه من سواحل مصر والشام. يبقى اشمعنى قبرص؟ لانها قريبه من سواحل مصر والشام. مثل اقليم شرق الدلتا خطوره على المسلمين عشان هم جايين من ايه؟ من الشرق في عهد مين؟ في عهد الملك الصالح والملك النجم الدين ايوب العادل. اما غرب الدلتا كان في عهد الاشرف برسبيه. يرجع الفضل الاكبر في تحرير بلاد الشام، لسه قايلها لك. الطموح الشخصي سبب في تكوين الصليبيين، فشل في تكوين الصليبيين دولة وجبهة موحدة في الشرق الإسلامي. ممكن يجي لك سؤال زي ده، الصليبيين فشلوا في تكوين دولة موحدة، يرجع ذلك نتيجة الطموحات الشخصية. وبكده يا شباب خلصنا الحمد لله الدرس. هو كان درس طويل جدا ودرس صعب، فأنا حبيت أن أشرحه لك تفصيليا، والله ما أثرش معاك في ولا معلومة، يا رب تكون حققت منه استفادة. عشان حبايبنا اللي كانوا زعلانين مننا، اسئله كتاب الامتحان اللي هي اسئله الوحده الاولى حوالي 100 سؤال تقريبا، مع ان احنا هنجمع لك فيه كام فكره كده، هحطهم لك شويه ان شاء الله، وفي فيديو قريب قوي هعمله لك قبل ما اخش الوحده الثانيه. بعد كده نبقى نعمل لك امتحان شامل كده هننزله لك اونلاين تجرب تمتحنه باذن الله تعالى. اتمنى الناس كلها تكون استفاده، وما تنساش تعمل دعم، لان يا شباب شجعنا وربنا. انا مضغوط مع ثالثه ثانوي بطريقه اقسم بالله، انا واقف النهارده بصور بالعافيه، ربنا يعلم، بس انا بدوس معاك، بس غصب عني. انا شغلي تالتة عندي شديد جدا، فالدنيا عندي صعبه. ورغم من كده انا بحاول ما اهملش معاك، وبحاول اتابع معاك، عشان عارف ان انت حبيت الفيديوهات وعايز تتابع. بس دعمنا اكتر وعرف زمايلك، وصل القناه اكتر، لان احنا ما كناش بننزل تانية ثانوي، فحبينا ان احنا ننزل عشان خاطر حبايبنا. ودي كانت مشكله بقابلها، ان احنا عندنا سياسه شغل في ثالثه ثانوي، فاحنا عايزين ندرب طلابنا وحبايبنا اللي في تانية عليها. تمام يا شباب، اتمنى كده ربنا سبحانه وتعالى يوفقكم. سلام.